ميدان التحدي، ميدان الشحانية، ميدان الأسماء والشعارات، حيث نواصل معكم تغطيتنا لهذا المهرجان الكبير لسباق الهجن العربية الأصيلة على شرف سيف سيدي حضرة صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني أطال الله في عمره. نعم، وصلنا في يومنا الخامس إلى سن الجذاع لأبناء القبائل. أشواط الفترة الصباحية كنا على موعد مع 23 شوط، ولا زلنا على موعد مع 16 شوط في أشواط الفترة المسائية. ومن ضمن هذه الأشواط أشواط الرموز الستة، أشواط الإنتاج، وكذلك الأشواط المفتوحة، وأيضا أشواط العمانيات. فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين. الترشيحات، التوقعات على قدم وساق، وكذلك الجميع ينتظر هذه الانطلاقة. أحييكم وكذلك أحيي الزملاء هنا في الاستديو، بداية مع المحلل الفني لقنوات الريان الفضائية صالح بن راشد الدعبة. حياك الله يا أبو راشد. الله يبقيك يا أبو ثامر. سعداء بتواجدك. أنا والله أسعد. وكذلك الترحيب يستمر بمبارك بن ترحيب. حياك الله يا أبو حمد، أيضا سعداء بتواجدك. الله يحييك يا أبو ثامر، وكذلك أنا أسعد. أبو حمد، شلون شفت انطلاقة هذا المهرجان من أول يوم إلى يومنا هذا، وبالأخص التوقيتات وكذلك التحضير والاستعداد؟ والله كانت الانطلاقة قوية والتوقيتات ممتازة، وكذلك لاحظنا اليوم 9:08 في الفترة الصباحية. 9:08 هذا تقريبا توقيت الرمز في مهرجان المؤسس كان 9:07 تقريبا، فبانت التوقيت من صباح هذا اليوم، فنتوقع تواقيت طيبة إن شاء الله في مساء هذا اليوم في سن الأجداع. لكن شفنا في الأيام اللي طافت في سن الحقائق واللقاء الأشواط العامة والمفتوحة كانت أتيام من أقوى الأتيام اللي حصلت في هذا الموسم. كم نتوقع أبو حمد؟ اليوم نتوقع 9:02. عامل الجو يساعد؟ عامل الجو ممتاز. ممتاز. هوا اليوم هوا، لكن للحين الجو ممتاز. اليوم الصباح جو 9:08، للحين الجو مو بأنه هوا قوي، الهوا بعد كذلك في صالح الحلال لين تقريبا الكيلو الأخير. فأتوقع اليوم أن التيم بيكون 9:02 9:02. 9:02 ما أتوقع. كم توقع؟ 9:10 9:07 9:08. 9:07 هو توقيت المحلي السادس مع شتان. اي بس تفكر في الاعلام، عندك الهواء قوي. الهواء قوي. الهواء قوي بيأثر على التوقيت. إذا الهواء كذا ما قوى يمكن يردها. بس للعلم ترى أفضل توقيت في المحلي السادس 9:05 و46 جزء من الثانية. هل نتوقع أن تكون 9:02؟ اليوم الصباح 9:08. أي في المهرجان المؤسس جابوا 9:08، فأتوقع اليوم أنه بيكون في 9:02. لكن أتوقع أنه كان بالأكيد أنه كان الجو معتدل. بس اليوم مبارك الجو الهواء قوي ترى من أول ما جينا، والهواء صلف شوي. لا تقارن توقيت المحلي السادس مع توقيت المهرجان. لا مش مقارنة، هي بس أقول لك عامل الهواء ما يساعد اليوم. أكيد عامل الهواء ما يساعد. هذا اللي أقصده أنا، ولا فعلا ما في مقارنة بين محلي وأشواط رموز. وأكيد الهواء مع أن المحليات على سيارات يعني كأنها أشواط رموز، في جوائز قيمة وفي جوائز نقدية قيمة. التمهيديات في قطر بشكل عام كلها قوية، يعني كل الأسماء والشعارات تتواجد في مسار هذه الأشواط. نعم. لذلك نعتبرها أشواط رموز. واللي صاحبة أفضل توقيت التمهيدي السادس موجودة في نفس الشوط اللي هي شتان. وأيضا صاحبة المركز الثاني بعد موجودة الزبارة، وكذلك وصيفتها في أحد التمهيديات زعزعة موجودة، وزعزعة موجودة، عوايد موجودة. كل الأسماء قوية موجودة في الشوط هذا. إذا نتوقع المنافسة على أشدها مشاهدينا ومستمعينا الكبار، وبالأخص في هذا السن اللي لهم من الصغار لهم من الكبار. ولا ايش رايكم؟ ما تقول صحيح يا ابو ثامر. الله يرفع قدرك يسلمك. ايش رايك يا ابو حمد؟ اكبر الصغار وصار الكبار. هذا هو اكبر الصغار وصار الكبار. بيض الله وجهك، هذا هو التعريف السليم له. طيب ننتقل الى اشواط الفتره الصباحيه. 23 شوط هي اشواط الفتره الصباحيه. فزعه صاحبه المركز الاول ومع شعار خليفه بن حمد العطيه من استطاعت ان تقتنص بطاقه هذا الشوط. توقيتها الزمني 9:08:26 جزء من الثانية. تهانينا والناموس الخليفة بن علي بن حمد العطية على انتزاع فزعة لمسار هذا الشوط، وهو أيضا صاحب أفضل توقيت على مستوى الأشواط أو الفترة الصباحية. المركز الثاني جميلة الحمد بن محمد بن نايف الهاجري
والمركز الثالث مع لؤلؤة لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. حضرت فزعة واستطاعت أن تظفر بالناموس صالح الدعباء. أولا تقدم التهنئة والناموس لمالك فزعة خليفة بن علي بن حمد العطية على تقديم نوعية مثل نوعية فزعة صاحبة التوقيت الأميز في الفترة الصباحية. البكر الله يبارك فيها من قامت وهي تقريبا كانت في المراكز الأولى، أصدر عليها الأوامر تقريبا عند حول الكيلو، وكانت نهايتها طيبة مثل ما شفتوا، نهايتها قوية. وعلى كذلك أنه سيطر على الشوط الرئيسي قعدان مع ضرغام. إشعار خليفة اليوم استهدف الأشواط الرئيسية الفترة الصباحية وقدر أنه يحكم السيطرة عليها وجعلها ناموس دائم. كذلك بارك لأخوي مبارك حصولهم على المركز الثاني الجميل. يستاهلون. نعم. أبو حمد. إذا مشاهدينا الكرام، فزعة حضرت في أول الأشواط مع شعار خليفة بن علي بن حمد العطية، وكذلك حضر نفس الشعار في الشوط الثاني في الترتيب العام الأول فيما يخص الجذاع القعدان مع ضرغام، واستطاع أيضا أن يظفر ببطاقة هذا الشوط 9 ثواني و74 جزء من الثانية هو توقيت ضرغام. الثاني على ضرغام راصد مع علي بن محمد بن علي أبو شارب، والمركز الثالث هو الكايد مع علي بن راشد بن سعيد آل بريص المري. شعار العطية اليوم استحوذ على أهم وأبرز أشواط الفترة الصباحية. تقدم بالتهنئة والناموس إلى خليفة بن علي بن حمد بن علي العطية على انتزاعها الأشواط الرئيسية واحتكارها أشواط الإنتاج في سن الجذاع، وغير مستغرب على هذا الشعار اسمه انتزاع الأشواط الإنتاج، يملك من خيرة الإنتاج. وكذلك شفنا ضرغام في هذا الشوط ما عكس مغارقته في الشوط، ضرغام في المراكز الخلفية، لكن نهايته قوية، وهنا حصل ضغط شوي لأنه راصد في المقدمة وراصد حاصل على سيارة في مهرجان المؤسس في نفس هذا الشوط، فما يقدر يخر ضرغام أكثر من اللازم بحكم وجود راصد في مقدمة الشوط. لكن نهاية ضرغام، مستوى ضرغام وأدائه الملفت ونهايته القوية أهلته. شوف الحين تجاوز هنا عندك تقريبا عند 300 متر الأخيرة، أهلت ضرغام أنه ينتزع هذا الشوط ويحرز المركز الأول ويحصل على ثاني أفضل توقيت في هذا الصباح. ضرغام أتوقع أن عملية الفارق في الشوط هذا كانت الاحتياطي والمخزون العالي يا مبارك. نعم، عنده احتياط وعنده مخزون وعنده قوة اندفاع في الأمتار الأخيرة. حتى وشفنا لحوقه كان لحوق سريع ونهاية أسرع الله يبارك فيه. قعود مصنف قوي، قعود تصنيفه وما سلم لآخر الأمتار. لا ما سلم، قاعد يدق، ما حصل ضغط. توزيع الطاقة مطلوب من المضمرين على مسار الشوط، يعني لما يكون في استهلاك للمطية وبالذات إذا كانت مرشحة. هو أهم شيء في المسائل هو توزيع الطاقة، يوزع طاقة المطية، يعني ما يخليها آخر الحلال لا قرب عند الأمتار الأخيرة قاعد يضربها لحقها، ما فيها مو قادر، يا أن الحلال بيكون أبعد المسافة ما قدرت توصل للحلال من طول المسافة، أو أنها بتعجز، لازم أنها يقربها في السماعة أو أنها بالتحريك البسيط. التحريك البسيط بالعصا هذا ممكن يجهدها ترى، لكن لازم تخاف من الضرب، لكن لازم يقربها ما يعلق عليها. لازم انها يقربها اذا ما استجابت بالسماعه وما كانت سرعتها بالسماعه بالسرعه المطلوبه. بعضها ما يتم استفزازها بشكل سريع، او الاوامر تحتاج تكون اوامر قويه على اساس تكون اندفاعها قويه. اذا 23 شوط ونتائج هذه الاشواط. النتائج يا شباب، نتائج الاشواط 23 اذا جاهزه. تهانينا والناموس لجميع الفائزين بهذه الأشواط، مع تمنياتنا بالتوفيق لمن لم يحالفهم الحظ. أشواط الفترة المسائية بالانتظار، وكذلك الترشيحات والتوقعات أيضا
بالانتظار. جميع الأسماء المشاركة في الشوط الأول، الشوط المفتوح، كل هذه الأسماء كفيلة بانتزاع الشلفة الفضية، وذلك لوجود العديد من الإنجازات في تاريخ هذه الأسماء. قبل ما ندخل الأسماء، بالأمس ناقشنا نقطة بشكل عام أين القوة في أشواط العمانيات أو أشواط الإنتاج من ناحية التوقيت الزمنية، وكذلك من ناحية خفة المطية نفسها. وش كان رد المحللين؟ ايش اللي اقوى؟ سالم السندواني يقول الإنتاج أقرب مثل المهجنات. المفتوح قصدك ولا الإنتاج؟ احنا نتكلم الإنتاج بشكل عام. أبو نواف كان عنده يقول أنا أتكلم عن الندر، احنا ما دخلنا في الندر أبدا. أمس أفضل توقيت في الإبكار شوط العمانيات. أفضل توقيت. أفضل توقيت. ثاني أفضل توقيت في الإنتاج. ثالث أفضل توقيت في المفتوح. المفتوح اللي أول شوط أفضل توقيت. احنا ما نقيس على أشواط أمس، نقيس بشكل عام. من وجهة نظرك. من وجهة نظري أنا؟ نعم. تروح مع أشواط الإنتاج تشوفها أقوى حدة ولا العمانيات؟ ما فيها السبوق وين ما تكون أفضل توقيت بيكون معها. كل الأشواط فيها يسبق، لكن أسبق مطية فيه هي صاحبة أفضل توقيت. شفنا أشواط الإنتاج تكسر أيام المفتوح. كذلك شفنا المفتوح يكسر العمانيات يكسر الإنتاج. والعمانيات كذا مثل. فالسبوق وين ما تكون وضغط الشوط ومسار الشوط ما في لا احنا عارفين ان السبوق وين ما تكون بتحقق الانجاز، بس انا اتكلم بشكل عام بنسبه وتناسب. بشكل عام الشوط اللي بيكون فيه جر هو صاحب التوقيت الاميز، سواء كانت عمانيات او كانت مفتوحه او كانت انتاج. يعني كلها متساويه المطايا؟ كلها متساويه على حسب مسار الشوط اذا انطلق. اذا الشوط انا ما اتكلم مسار الشوط، انا اتكلم بشكل عام. بشكل عام الشوط بناء على نتائج سابقه، يعني من خبرتكم انتم، من اللي تشوفون اقرب. ما هم مقاس ان اذا والله في شوط الانتاج بيكون فيها دراسه ابو ثامر، لكن شفنا اشواط الانتاج في اكثر المهرجانات تكسير التوقيت، كذلك اشواط المفتوحه في المهرجانات تكسير التوقيت، والعمانيات ما في شيء ثابت، ما في شيء معين في كل شوط. عندك مثلا اشواط المفتوحه، اشواط الشيوخ، هجن ام الزبار تكسير ايام هجن الشحانيه وهجن المؤسسات الثانيه، وشفنا هجن الشعب في الانتاج نفس الشيء، وشفنا العكس صحيح، المفتوحه يكسر ايام الانتاج. وعقب ما ضافوا اشواط الانتاج اللي 6 اشواط خلوا شوطين الانتاج في الفتره المسائيه. عندك مثال امس افضل توقيت في الابكار العمانيات. طيب هم دائما يقولون ان المهجنات اشواطها اقوى من اشواط العمانيات. لا غير وهذه ناقشتوها انتم في برنامج الرئيس، وهذا اللي قالوه. احنا نتكلم يا ابو ثامر. لا انت الحين لو تتكلم بالمفهوم او لو نتكلم صراحه، اكثر اشواط العمانيات اللي يشوفها كلها مهجنات. وجهه نظري انا اشواط العمانيات اشوفها اكثرها مهجنات. اشواط العمانيات اكثرها مهجنات. بالنسبه ايش رايك في وجهه نظره؟ وجهه نظر احترمها صريحه ورايه يخصه. طيب بالنسبه للنقطه اللي ذكرتها فيما يخص مهجنات العمانيات وتكلموا عن ان توقيت المهجنات اقوى، فنتكلم عن اشواط السيوف في الفتره اللي طافت كانت ابرز الاسماء في السيوف كلها مهجنات. فبالنسبه لرايي انا اشواط ايش؟ السيوف كلها؟ اغلبيه الحلال المرشح كانت مهجنات، وكنا نتكلم عن النقطه هذه، ولكن في الوقت الحالي فما تقيس توقيت الاميز. ليه الوقت الحالي؟ ايش اللي تغير في الوقت الحالي؟ ما تغير شيء، انا اقول الحين انا بقول الحين عمانيه تعويض. ها؟ تعويض صاحبه السيف. طيب. عمانيه. طيب الحين بذكر لك مثلا الشوط المفتوح فيه 3 ولا 4 ولا 5 كلها ندر، تروح لشوط العمانيات نفس الشيء. فاقول لك التوقيت الاميز يكون في الشوط اللي فيه جر. احنا ما تكلمنا عن توقيت، انتوا ليش رايحين للتوقيت؟ انا ما اتكلم عن توقيت. انت اللي تقول لا انا اقول توقيت العمانيات افضل. انا اقول لك الشوط الاقوى، انا ما اقول لك الشوط الاقوى على حسب سير الشوط. الشوط الاقوى اللي له جماهير يعني. انا اقول لك نسبه وتناسب. انا داير اذا باخذ الشوط بدري هذا الشوط قوي، انا اتكلم نسبه وتناسب من وجهه نظرك، مني دائما تشوف القوه فيه. ما اتكلم عن توقيت زمني. مفتوح انه يجمع العمانيات والمهجنات. هو الاقوى يعني. هو الاقوى. طيب هذا ممتاز، هذا الراي اللي احنا نقول نتكلم عنه. احنا نتكلم عن التوقيت. انت سؤالك كان عن التوقيت. لا اذا على القوه الشوط الاقوى. الاقوى المفتوح، لانه تشوف الاقوى لانه مفتوح يجمع عمانيات وانتاج ومهجنات. انتاج فقط انتاج، العمانيات انتاج عمانيات، لكن المفتوح يجمع الثلاث. صح. انتاج مهجنات عمانيات. طيب واذا بجي بس الانتاج والعمانيات؟ بعد نفس الشيء. من تشوفها اقوى انت؟ من تشوف ان فيه المتعه اكثر؟
متعه؟ ايه انا متعه في الاشواط كلها. انتاج؟ لا في الاشواط كلها. انت عندك في الاشواط كلها. في واحد يا اخي لا يحب الانتاج يا اخي، ما يميل مع العمانيات. هذا رايي. كل واحد هذا راي طيب شخصي. طيب عشان كذا انا اسالك عن رايك انت. رايي انا اقول لك المتعه في الاشواط كلها، ولكن الاشواط الرموز هي اللي تكون متعتها اكثر، لانها جامعه مثل ما قال لك مبارك، جامعه العمانيه وجامعه المهجنه وجامعه الانتاج وجامعه المشترى، يكون المتعه فيها اكثر اشواط الرموز. طيب بالنسبه للمالك نفسه بعد كل لا المالك نفسه اتوقع انه متعته تكون في رمز الانتاج اكثر. ليه؟ واذا كان عنده عمانيه؟ انا بقول لك لا واذا كان عنده عمانيه ما هو مستمتع بالشوط؟ عمانيه اذا هي من انتاجه بيكون مو بانتاج مو بانتاج، لو كان عنده عمانيه مو بانتاج. انا عندي عماني انتاج وديته رمز العمانيه. المالك بيكون مستمتع سواء كان بالعمانيات ولا بالانتاج. لا انا الانتاج هو الرمز ممتع في كل حالات، عمانيات ولا صح. عموما نرجع الى اشواط الفتره المسائيه، 16 شوط مشاهدينا مستمعينا الكرام، ونستعرض قائمه باسماء الهجن المشاركه في شوط الشلفه الفضيه، شوط الجداع البكار، الشوط المفتوح. إذا مشاهدينا الكرام هذه القائمة تحمل بين طياتها 17 اسم، بدأت بالشنجل وانتهت بالخيارين، من الداودية إلى دوشة، لذلك نتوقع الشوط هذا يكون شوط ناري بكل ما تحمل الكلمة من معنى، وخصوصا إذا برجع للترشيحات والتوقعات. صالح الدعبة مع اشبيليا، عبد الله بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل، وشفنا الإنجاز اللي تحقق أمس لشعار الشنجل. صالح ومبارك الشهواني يروح مع الزبارة. الزبارة جاية الثاني في المركز السادس، في المحلي السادس في الشوط الأول، جاية الثاني على شتان، وشتان أيضا موجودة مع شعار أبو شريدة ماخذ رمز المؤسس، وكذلك الأول في المحلي السادس في الشوط الرئيسي. مبارك رحت مع الزبارة. الزبارة من الأفضلية عند الزبارة ولا عند شتان؟ والله كلهن يترشحن وكلهن سبق وكلهن عندهن انجازات، وشتان سابقه الزبارة في التمهيدي السادس، وشتان لا صاحبة الرمز وصيفة الثاني على رمز وصيفة الرمز، والزبارة صاحبة سيارة في الفترة الصباحية جايبة 9 و6، فالحلال كله مستواه قوي، مستواه ثابت. لا من الأفضل في هذا اليوم اللي بتاخذ الرمز. أنا عارف إنها بتاخذ الرمز، لا أتكلم لك بالنسبة لشتان والزبارة من ناحية المعطيات، من وجهة نظرك. من ناحية الإنجازات اللي شفناها. نعم. شتان نعم، لكنك يمكن رحت مع الزبارة بناء على طبيعة ركض، وبناء على ركض المؤسس. كان في فحص مسبق وابتعدت الظاهر انها من الحلال اللي ابتعد عن الشوط، شفناها مشاركه يعني الفحص المسبق كان له تأثير على الحلال مبارك، منعها من المشاركه في هذا الشوط اللي هي الزبارة. نعم. وشفنا كذلك عوايد صاحبة مركز أول في التمهيدي السادس، والدودية اللي هي ناقة اليامي اللي سابقة في التمهيدي السادس انتقلت ملكيتها لهجن الشنجل. كذلك عندنا ربابة المسند يوسفية عند العطية، هجن السيلية وهجن خليفة العطية وهجن ناصر المسند وهجن أحمد بن غانم الهديفي، كلهم يبحثون، وهجن كذلك محمد منصور محمد الخيرين، كلهم يبحثون عن أول رمز لهم في هذا المهرجان. العزب هذه للحين ما أخذت ولا رمز في هذا المهرجان، والكل يبحث عن أول رمز له. وش العزب ما أخذت رمز اللي ذكرته؟ يعني هجن العيدة وهجن المسند وكذلك العطية، فالكل يبحث عن أول رموزه في هذا المهرجان، وأتوقع الأقرب هجن السيدي. صيد الرموز عنده رمز في هذا المهرجان؟ لا أيضا يعني يبحث عن أول رمز له في هذا المهرجان. بس الشنجل داخل بقوة، 3 أسماء. الشنجل هو الأقوى في هذا الشوط، داودية وشبيليا ورسا. نعم هو الأقوى في الأشواط المفتوحة كلها، البكار وقعدان.
كم وكيف، عنده هجن كم وكيف. نعم. بس هو داخل هنا بثلاث والسيلية داخل بثلاث. أقوى الهجن المرشح عنده عزبة الشنجل اللي هي الدودية. وإشبيلية هي اللي مرشحة. وش إشبيلية ما أعرفها، يمكن سمى الدودية، هي كانت الدودية عند مالكها السابق. لا الدودية بالنسبة للترشيحات ما في ولا ترشيح عليه. دودية مالكها السابق انتقلت ملكيتها إلى هجن الشنجل، ما أدري إيش سموها. هي موجودة الدودية في أول كشف. يمكن هي أو في تغيير في الأسماء. أنا لكن إشبيلية هي اللي عليها ترشيحين. ما عندي أي معلومة أنا عن إشبيلية، كانها جديدة بعد في هذا العزبة، ما أعرف. أنا عندي كان صالح مرشحها كان يعرفها. وش طبيعة ركض الزبارة؟ الزبارة تقوم في المراكز المتقدمة ولا هي في المراكز الأولى؟ المراكز المتقدمة ولا هي في المراكز الأولى، يعني تلحق. نعم. في آخر الأمتار. آخر الأمتار تكون في المراكز الأولى، لكن تقوم سادس خامس رابع ونهايتها قوية. نعم. صالح إشبيلية. بكره لها إنجازات ولها حضور في المحليات اللي. وش إنجازاتها؟ عندها سبق وعندها سبق وين؟ المحلي السادس ولا المحلي عندها سبق في المحلي السادس. شوط رئيسي ولا الأشواط المتأخرة؟ لا الأشواط المتأخرة. سيارة في رصيدها يعني. اي نعم. وعندها وصافة سبق. وصافة سبق وين؟ نعم. أي شوط؟ على الرموز؟ لا في الأشواط السيارات اللي وراء، مثل ما قال لك مبارك الدودية من. لا الحين إشبيلية في رصيدها سيارة. في رصيدها سيارة نعم. ووصافة سبق. ممتاز. عندك الدودية منتقل ملكيتها من عند اليامي للشندل. وش كان اسمها أول؟ اسمها الدودية نفسها. اي نعم. عندك عوايد بكرة محمد بن راشد بعد. وجود شتان وصيفة الرمز. عوايد الأول في الشوط الخامس. المحلي السادس. اي نعم. مثل ما قال لك مبارك توقيتها ولا قاطع كلامك يا صالح 9 و12 56 جزء من الثانية. توقيتها زين. اي نعم. يعني الزبارة أفضل 9 و8، شتان أفضل 9 و7. عندك نفاه بكرة سعيد بن بطيء بعد تو منتقل ملكيتها. نفاه. اي نعم. وحسب ما وصلني من معلومات انها ما راح تشارك، متعرضة للحرارة ما راح تشارك. اللي هي نفاه يقول حسب ما وصل عنده صالح الدعباء احتمال نفاه ما تشارك. لسعيد بن بطي من محمد الحسن المري احتمال ولا اكيد؟ لا احتمال، ممكن معلومه صحيحه ممكن معلومه خطا. عندك مصيحه. المعلومه صاحبها ولا من غير؟ لا من غيره. عندك طيب. مصيحه كذلك حمد مغانم الهديفي بعد كذلك مين مشاركه؟ ما راح تشارك. وصلتنا معلومه البارحه انها ما راح تشارك. من مالكها ولا ابو فريح؟ لا من شخص اتصل على سعد متع البارحه. سعد متع على الهواء. نعم. نعم. الزباره كذلك هجن السيليه ما راح تشارك؟ لا راح تشارك ان شاء الله. الزباره كذلك كنت معربه. صاحبه سياره. طيب. من البكار اللي بيكون لها حضور. وش الاقوى عند هجن السيليه، الجساسيه ولا نوايد؟ والله اتوقع الزباره. الزباره اقوى من الجساسيه ونوايد. اتوقع نعم. تكون اقوى. يعني راح يستخدمونها كورقه. الزباره جساسيه ونوايد. ممكن هي البكار الثلاث كل واحده منها يعني ممكن تاخذ الرمز. اذا كانت في يومها ممكن تاخذ الرمز. هذا يمكن، هذا شيء طبيعي انه ممكن احد الاسماء تاخذ رمز من حظها. اقول لك لكن احنا نتكلم عن الابرز اللي لها انجازات. في وجهه نظري بتكون الزباره. اذا عند هجن السيليه الابرز من وجهه نظر صالح هي الزباره. الثاني على شتان في المحلي السادس في الشوط الرئيسي بعد اللي هي الزباره، وعليها ترشيحين من مبارك الشهواني ومن فهد المهندي. والله فهد المهندي ومبارك ترشيحاتكم دائما تكون بدقه شوي. فهد والتعليمات كلها عند فهد. لا وحمد العيد امس يقول احنا بنحقق المفاجاه. حمد العيد زميلنا طبعا. والله اتوقع اليوم هجن السيليه انها تحصد رمز. الله يبارك لهم ما شاء الله تبارك الرحمن. تملك من خيره الحلال. لكن هم محضرين والرجل بعد محضرين. ووصيف الرمز في سن اللقايه وفي سن الحقائق اللي هو هجن السيليه ما شاء الله. وصيف الرمز اكثر من مره. قبلة حلالها طيب. على الرمز. والله قبلة حلالهم طيب وحلالهم طيب. يستاهلون. فالهم التوفيق باذن الله. وين راح تبان ملامح الشوط هذا مبارك؟ يعني بحكم وجود الاسماء هذه كلها واللي عندها انجازات، كذلك الشعارات الموجوده شعارات خطيره. وين نتوقع تبان ملامح الشوط؟ اتوقع ان من 800 لين 600 بتكون ملامح الشوط باينه واضحه. من 800 لين 600 تقريبا بيحسم المركز الاول.
يحسم المركز الأول. تحسم صاحبة اللي بتاخذ المركز الأول، لكن المركز الأول محسوم إلا بعد الخط، لكن احنا عارفين. المطية اللي بتسبق، لكن اللي بنتأكد أنها هي اللي بتكون هاي من 800 أتوقع، من 800 من 600 أتوقع أن أنا اللي بتاخذ الرمز أنها بتنفرد من المسافة هذه. بتنفرد من المسافة؟ إي بتكون في المقدمة هي خلاص. بس الشوط جر. الشوط جر، وأتوقع أنه من المسائل يعني بعد الكيلو بتستلم من 800 لين 600 بتستلم راعية الرمز، تستلم الأول. جر الشوط. صحيح. مني راح يبادر؟ يا شنجل يا الشندل يا السلية. ولا السيلية؟ اتوقع يا الشندل السلية. واحد فيهم. ايش ترى انا ما ادري. أنا أسألك. أنا أتوقع على توقعاتكم بناء على المطايا الموجودة اللي تكون في المقدمة والجر. عندك السيلية عندها 3 وهدن الشندل بعد دافعين ب3. طيب اكيد انهم راح يشتغلون على الشوط. يمكن ما يشتغلون على احد منهم على الشوط. وش اللي طبيعة ركضتكم في المقدمة دائما؟ عندك الزبارة، سواء كان عند الشنجل ولا كان عند هنجر السينية. عندك الزبارة ودودية، وعندك تقوم في المقدمة. لا الدودية ما تقوم في المقدمة صالح. او الدودية اللي عند الشنجل، اللي شراها الشنجل من عند اليامي، او ما تقوم في المقدمة. ما تقوم في المقدمة، تأخر. فأتوقع أنه بيكون فيه شغل في الشوط، لكن ما أدري من اللي منهم بيبادر. الدودية ماخذه الشوط 11 في المحل السادس. شوط 11 نعم. صح؟ صح. وتوقيتها 9:11. توقيت 9:11 وصاحبة نهاية قوية. جاي المراكز الخلفية وأبعدت من الحلبة. ما تجر الشوط، الدودية تأخر. الدودية تأخر نعم. الزبارة تجر الشوط، تقوم في المقدمة. اي نعم. مصيحة ما راح تشارك، ونفاه ما راح تشارك بناء على ما وصل لصالح الدعبة، وكذلك على برنامج الريس. البارحة تكلموا عن شعار الهديفي، حمد بن غالب بن سلطان الهديفي مع مصيحة ما راح تكون مشاركة، وكذلك نفاه اليوم، وفاء لهم التوفيق بإذن الله. رسا اللي عند ابن الشنجة الجديدة لا عندها من قبل، لها مشاركات سابقة، لها مشاركات، لها لها منافسات. سبق ولها منافسات. لها سبق اي نعم. ولها منافسات، فلهم التوفيق. طيب شتان الآن وين موقعها من الإعراب؟ صاحبة الرمز في مهرجان المؤسس، وكذلك حاصلة على المركز الأول أو الثاني في الرمز، وكذلك الأول في المحل السادس. نتمنى لها التوفيق، وشتان إذا كانت في يومها علامة صعبة في الشوط. علامة صعبة. نعم، إذا كانت في يومها تكون رقم صعب. من أخطر المشاركات ومن أكثر المشاركات، من أكثر الحلال إنجاز هذا الموسم. شتان. نعم، فرصيدها ومستواها يأهلها أنها تنتزع هذا الرمز، وشتان بتكون ما راح تأخر واجد. شتان طبيعة ركضها تقوم في المراكز المتقدمة ونهايتها قوية، مثل ما شفنا اشتراكاتها في التمهيد الأول لين التمهيد السادس، وكذلك في مهرجان المؤسس يوم حصلت المركز الثاني مشاركاتها كلها قوية. ومرة واحدة سابقة جاء الثاني على الرمز، والمراكز المسابقات كلها حاصلة على المركز الأول. ما شاء الله تبارك الرحمن. أمس كنا نتكلم أيضا على طرق في سن اللقاية. ذكرت للأخوان أن احتل المركز الثالث على الرمز في مهرجان المؤسس، وفعلا كان على الموعد في مهرجان سمو الأمير الوالد الله يحفظه، واستطاع أن يظفر نعم بالرمز. اليوم أيضا شتان صاحبة المركز أو الوصافة على الرمز في مهرجان المؤسس، واليوم بإذن الله نتوقع لها أن يكون لها حضور قوي في مهرجان سيدي سمو الأمير الوالد الله يحفظه. خلونا ننتقل إلى هذا الفاصل، ومن ثم نعود لنستكمل الحديث عن بقية الأسماء وكذلك التوقعات وأيضا الترشيحات. يقول الله عز وجل: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، ما في أحد أفضل من أحد، كل الناس سواسية عند الله، وكان وعد ربي حقا. من قرأ أول سورة الكهف وآخرها كانت له نورا. أصحاب الكهف تشاهدونه الجمعة 10:10 صباحا على قناة الريان. صحة الإنسان ثروة والحفاظ عليها واجب. التعليم ومستقبل أجيالنا.
قطر بتراثها نجحت أنها تكون وجهة سياحية للمنطقة والعالم. ونستذكر تاريخنا وتفاصيل ماضينا. تراحيب تشاهدونه من الأحد إلى الخميس الساعة 6 مساء مباشرة على قناة الريان. يسرنا أن يتجدد اللقاء معكم من جديد في هذه الحلقة من حلقات برنامجكم الأسبوعي المطوع. إذا تعلمت علما في هذا الدين العظيم فبلغ الناس هذا العلم. الله. الدجل والشعوذة لا تجده مع العلم والثقافة والمعرفة. هؤلاء الأئمة كلهم أخذوا طريق مختلف، لكنهم كلهم وصلوا إلى الحق. هؤلاء جالدوا وتعبوا في طلب العلم. قول الله عز وجل: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. والإنسان إذا صدق مع الله سبحانه وتعالى تيسرت عليه أمور كثيرة. اليوم مسؤولية عظيمة، الأم هي مصنع الرجال. ويكفيك أن الله رفعك، فمن رفعه الله لن يخفضه أحد. المطوع تشاهدونه الجمعة الساعة 1 ظهرا على قناة الريان. الإنجازات ما تجي من فراغ، الاجتهاد والصبر والتوفيق من رب العالمين. كل العالم يتطلع إلى قطر لرؤية هذا السباق. والله طبعا حفل الافتتاح كان أكثر من روعة. مبروك للجمهور اللي حضر اليوم وساندنا. دولة قطر بالذات، يعني احنا عاصمة الرياضة، الكل يسمي الدوحة عاصمة الرياضة. طبعا إقامتها على أرض قطر مهمة بالنسبة لنا ولرماتها. مساحة رياضية تشاهدونها غدا الساعة 5 مساء على قناة الريان. حياكم الله مشاهدينا الكرام. نذهب إلى الشوط الثاني في الترتيب العام فيما يخص شوط الجذاع القعدان، الشوط المفتوح. إذا مشاهدينا الكرام 17 اسم في هذه القائمة. أبرز ترشيحات ذهبت مع مبلش وكذلك الصياد ما أدري هل هو انتقلت ملكيته لشعار هجن السيلية، لأنه تبدل بنفس هذا الرقم مع لطام لهجن السيلية. عندكم معلومات؟ نعم. انتقلت الملكية؟ ملكية هجن السيلية أصبح لطام. نعم. إذا تم تغيير اسم الصياد إلى لطام، والشعار السيلاوي داخل بقوة في مسار هذا الشوط، وفالهم الناموس بإذن الله والتوفيق. الترشيحات: مبلش ترشيحين، سالم السندوانة وكذلك مبارك بن ترحيب، والصياد غانم الهاجري، فهد المهندي أصبح اسمه الآن لطام. صالح الدعبة راح مع هياض، وراشد السعدي راح مع مايهاب. هياض وصيفة الرمز في مهرجان المؤسس شوط الإنتاج، ورفعوه اليوم للرمز المفتوح، ونتمنى له التوفيق إن شاء الله. وصيف رمز. نعم. طيب القائمة عندك كفو محمد بن راشد بن مسعود. نعم. عنده نقاط ووصيف سبق وله حضور طيب. ثالث على رمز المؤسس. وثالث على رمز المؤسس. ثالث على رمز المؤسس. اي نعم. نعم. عندك هياض ذكرناه، عندك الشبابي عود سعيد بن هادي له نقاط وله منافسات على السبق. مغادر أحمد بن جهويل صاحب أشواط رئيسية، وبن جهويل ما يحضر مطية في الشوط إلا يكون لها نصيب الأسد. نعم. مبلش كذلك عبد الهادي بن رشيد اليامي من ضيوفنا من المملكة العربية السعودية، وشعار خطير وله تواجد في الأشواط. نواف علي بن ناصر الشنجل، شعار الشنجل نشوفه دافع ب3 قعدان. نواف ومكرم والمهيب. المهيب أتوقع أنه من الصفقات الجديدة، اللي هو المهيب مكرم عند ابن الشنجل. نعم. رابع على رمز المؤسس. على رمز المؤسس. مكرم وصيف سيارة
ونواف عنده نقاط وصيف سب. سياره في المؤسسه نعم. اللي هو نواف مكرم وصيف نواف مكرم ممتاز. مبلش راشد بن حمد بن دره المري صاحب نقاط، واشوف شعار ابو هلال له يرشح السندوانه. اي نعم، شعار له تواجد في اشواط الرموز، وقبلة حلال الرجال طيب، نتمنى له التوفيق. عندك نجر اسم الوالد محمد بن طارق بن عقيل، له سبق وله منافسات سبق. الطعم قعود اللي انتهت ملكيته لشعار هجن السيليه. افضل توقيت في المحل السادس. افضل توقيت في المحل السادس 9 و5 و47 و49. نعم الشوط الاول 46 ثانيه. عندك مبلش كذلك قعود قريسي ثالث. عتيم قعود حمدان الغفراني له وصافه سبق. عندك مبلش قعود منصور محمد الخيرين كذلك عنده سبق ومنافسات على السبق. عريب قعود بالرفاده والسهيل من ابرز القعدان اللي ان شاء الله نتمنى له التوفيق الليله. فلهم التوفيق باذن الله. على طار القعدان نهني ايضا نقول الناموس لاستاذنا وزميلنا سعد ابن متلع بحصول مبلش على احد اشواط الفتره الصباحيه، ونقول فالكم الناموس دائما يستاهل وابدا. بدا يحقق انجازات وهو راعي انجازات، بس الان هو يسافر. قبل فتره انجاز واليوم انجاز. هو الرجال اذا سافر يروح يغيب خارج البلاد ويرجع وتسبق المطايا. بس بقول لك شيء صالح، توجيه من عنده. بالنسبه لسعد يحقق انجازات، بارك يحقق انجازات. الى الان ما شفنا اسم صالح بن راشد الدعبه. متى؟ ان شاء الله قريب. احنا ان شاء الله انا اتوقع انك تحضر. مشاركاتنا ان شاء الله طيبه عندكم مشاركات في شاركنا ثالث ورابع ما شاء الله، ونتمنى ان شاء الله التوفيق ان شاء الله في الجايه. اللهم امين. بس عندكم تحضير الاشواط المقبله، سن كبير ولا؟ ان شاء الله نشارك ان شاء الله. كبير ما عندنا سن كبير، لكن ان شاء الله في المهرجانات الجايه ان شاء الله راح نجهز ان شاء الله. فالكم التوفيق باذن الله. فالكم التوفيق. حتى السندوانه السنه هذه غايب. سندوانه صدح السياره. ماخذين سياسه عزبه سعد المتلع. سعد المتلع شفناه السنه هذه مخر في التجهيز، تو حلاله بدا يظهر. الظاهر الشباب مخرين وان شاء الله بيجي الحلال. فالهم التوفيق باذن الله. طيب رشحت مبلش. نعم مبلش حاصل على مراكز اولى وتواغيد طيبه. اولى؟ ايه وين؟ مركز في دول الخليج، والقعود توه جاي هو. ايه في اركض في التمهيديه السادس حصل على المركز الثالث، وعنده صاحب افضل توقيت في كذا سباق خارج الدوله. فتوقعنا على اداء حلال بن هديبان وانجازات اللي حققها في سن الحقائق واللقايا. توقعنا ان مبلش ان شاء الله يجيب مستواه اللي. وش السلاله؟ اخو قعود سعد مثله. اخو شو هذا مبلش وهذا مبلش. تقريبا الشوط هذا في 4 من عيال مبلش، واليوم اخوه سابق الصباح ماخذ سياره. هو ايش سلاله مبلش في الاساس؟ ولد القاهر. ولد القاهر. نعم. بس السلاله هذه دائما ما نوجد فيها اشواط الرمز. ما شاء الله تبارك الرحمن. فالهم التوفيق باذن الله. طيب وين راح تمام ملامح هذا الشوط؟ والله الشوط هذا بيكون فيه جر من اتوقع ان اكثر عدد في هذا الشوط اللي عزبه محمد بن ناصر الشنجل. 3 اسماء هو. 3 اسماء صحيح. وكلها لها انجازات. وصيف سياره والقعود الثاني وصيف سياره والقعود المهيب رابع على الرمز. فاتوقع انها هجن الشنجل دخلت 3 كلهن لحصد الرمز. ما يهاب اللي رشحه راشد السعدي. ما يهاب العام في رصيده سبق في سن اللقايه، والسنه هذه تقريبا اشتراكين تجهيزيه وهذا 3 اشتراك على حسب المعلومه اللي جاتني. ومن كلام صاحبه انه للحين في طور الاستعداد. من الاخطر على مبلش؟ الاخطر على مبلش لطام هجن السيليه، وكذلك مكرم لهجن شنجل. 3 اسماء. باقي اسم؟ 3 اسماء بس. الاخطر على هياض. عندك مكرم ولطام. مكرم في المرتبه الثانيه ولطام في المرتبه الثالثة. هذا فيما يخص الأشواط المفتوحة. الآن ننتقل إلى قائمة بأسماء الهجن المشاركة في شوط الجذاع الكار، شوط الإنتاج أو العمانيات. شوط العمانيات.
إذا مشاهدينا الكرام، هذه هي القائمة 13 اسم ندرة الندرة. هناك انتقال ملكيات مرموقة لخالد بن محمد بن بخيت البحيح المري، انتقلت ملكيتها لشعار الهديفي حمد بن غانم الهديفي، وسموها أتوقع الضبي. الآن أصبح اسمها الضبي، وبتشارك بشعار الهديفي حمد بن غانم، وفاله التوفيق بإذن الله. والترشيحات ذهبت مع رسمية، ولكن اسم واحد ذهب مع الضبي، سالم السندوانة رسمية، هي صاحبة الشلفة الفضية اللي انتزعت الرمز في مهرجان المؤسس. ننتقل إلى أرضية الميدان والزميل محمد بن بريك. محمد، أسعد الله أوقاتك بكل خير. توقع سن الجذاع فيه انتقال ملكيات وفي حضور للأسماء والشعارات. الهديفي حضر، شعار السيلاوي أيضا حضر من ناحية البيع والمشترى، في حركة، في منافسة، في حدة، في قوة، في ندية في مسار هذه الأشواط. بالفعل الله يمسيك بنور السرور يا أخوي سالم. بالفعل مثل ما ذكرت، فيه جرت العادة من المهرجانات الماضية والأعوام الماضية انتقال الملكيات في مثل هذه الأيام قبل انطلاقة الشوط ب 24 ساعة إلى 48 ساعة، يتم التعاقد مع المشاركين على الصفقات. كذلك الأخوة كبار الملاك المشترين يترقبون ويرصدون ترشيحات المحللين ورأي الجمهور وماضي الهجن المشاركة في أشواط الرموز. الكل يبحث سالم عن الرموز الغالية، هي مطمع الجميع. الجو عندنا سالم إنجاز التعبير أقل ما يقال عنه سالم بأنه جو متكهرب، الكل على أعصابه، الكل مشغول الآن في مطاياه، أشواط نارية، أشواط قوية. نتمنى إن شاء الله توفيق الجميع. أحد المشاركين في أشواط الرموز اللي داخل معنا في الجو مبخوت بن جبران، مبخوت بن محسن بن جبران، حياك الله وسعداء بوجودك. يا مرحبا يا ابو بريك، مرحبا. نعم، أنت شو مشارك بهالليلة؟ والله مشارك في المفتوح في العمانيات. مشارك في الشوط المفتوح ومشارك في شوط العمانيات. توقعاتك الأشواط كيف بتكون؟ والله الأشواط ابو بريك غادي قوية، غادي قوية ولا لها هواء. نعم. الله بيأثر التوقيت بيأثر على التوقيت ولا على أداء المطايا الهواء؟ السبوق ما يأثر عليه. ما يأثر عليه. نعم. لكن يمكن يثقل التيم شوي. التسع بتنكسر الله. التسع تنكسر. توقع التسع بتنكسر في ظل الهواء. توقع عاد تنكسر التسع الله. نعم. وش الاسم اللي مشارك في الشوط المفتوح؟ والله ود. أبرز المرشحات معها في الشوط وش؟ الشوط كله مرشح. كل الشوط مرشح. كله مرشح. والعمانيات مشارك بريمة. نعم. نعم. وأبرز المرشحات معها؟ هي وش إنجازاتها؟ وصيفة الرمز مس. ود وصيفة الشوط الأول وأفضل تيم في مس. الله يوفقك إن شاء الله. وتوقع التسع الليلة بتروح؟ أكيد برحمة. نعم، لكن فيه مشتريات جديدة داخلة معكم في جميع الأشواط. الله يوفق الجميع برك. نعم، أنت مستعد للمشتريات والموجودين؟ إن شاء الله أنا مستعد إن شاء الله. الله يوفقك. أيضا أحد المشاركين في أشواط الرموز، مشكور يا أبو محسن. مرحبا. نعم، عويضة بن بخيت أحد المشاركين أيضا في أشواط الرموز. بنشوف عويضة مش مشارك به الليلة بعد بن جبران. عويضة مساك الله بالخير، يا مرحبا يا أبو بخيت. شو مشارك به الليلة؟ مشارك بالجافل في رمز المحلية، في رمز العمانيات. اي نعم. نعم. إنجازاتها سابقة الدور اللي راح وأفضل توقيت. سابقة. توقعوا العصا في البطان؟ لا والله دقيتها في الأمتار الأخيرة. اي نعم. أبرز المرشحات معها في الشوط؟ ريمة ورسمية. نعم. والله يوفق الجميع. الله يوفق الجميع. توقعاتك التوقيت؟ والله التوقيت بيجي توقيت قوي. كم؟ عطنا رقم توقع. بيكسرون التسع. تنكسر التسع. إذا أحد الثاني المشاركين توقع تنكسر التسع. مشكور يا أبو بخيت وفالك التوفيق. فالك التوفيق. إذا متواصلين أبو ثامر. هذا هو الشوط الآن، يستعد للمراحل الأخيرة، الشوط المفتوح للبكار. إليك الكلمة سالم ولضيوفك الكرام مع أبرز التوقعات. التسع راح تروح مع المشاركين. شكرا محمد، وكذلك الشكر أيضا موصول لبن جبران وبن عويضة اللي يتوقعون التسع أنها تنكسر والسبوق ما يأثر عليها الهواء. التسع بتنكسر؟ والله أتوقع أن 9 ثانية 9 ثانيتين. يا رجال ما فرقت بثانيتين. نكسرها. مكسورة. لا التسع ما أتوقع تنكسر. صعب. نعم. طيب إذا صعب أنها تنكسر التسع. فيما يخص مبارك وكذلك صالح الدعبة، مبارك يقول من 9 ثانية إلى 9 ثانيتين. الهواء قوي. الهواء قوي. أنت مرشح رسمية عند بطي. اي نعم. ابن مبارك. نعم. ابن بطي، ابن هاجد، الدوسري، ونعم. إنجازاتها البكرة عندها وصافة سبق. البكرة لا سبقت، عندها وصافة سبق.
ولكن لا أعطنا العلوم اللي جاتك عنها. أعطيتك علوم. لا بكرة أعطيتك علوم. عندها وصافة سبق. لا وصافة سبق، لكن بعد يمكن عندك توقيت زمني. لا ما عندها إلا وصافة سبق والبكرة. طيب هي ما عندها وصافة سبق ورسمية صاحبة الرمز موجودة في الشوط، ما رحت الرسمية اللي عند بطي ابن مبارك إلا عندك معلومات. هذا يا أبو ثامر التوفيق من عند الله سبحانه. كله توفيق، ما في شيء إلا توفيق. البكرة أنت سألتني وجاوبتك. البكرة لا جوابك مو مقنع. طيب وش أسوي لك؟ أبي أعرف وش المعلومات اللي جاتك عنها. ما عندي أي معلومة. البكرة عندها وصافة سبق والبكرة قبلت حلال رعيها طيب. ما شاء الله. ونتمنى له التوفيق وإخوانه المشاركين. حصد رموز في المهرجان ولا خذ أشواط سيارات؟ نافس على الرمز وخذ سيارات. في مهرجان في مهرجان مس. نعم. الله يحفظه. هذه آخر المعلومات اللي عندك. هذا آخر المعلومات اللي عندك. ما هو بمرشح صالح الدعباء رسمية اللي عند بطي بن مبارك إلا عنده معلومات عن المطية. الله يبارك لأبو مبارك في حلاله وجعلها دائما تنومس راعيها. أبارك لأبو ناصر انتقال ملكية مرموقة بكرة بن كحيز، وكذلك أهني مهندس الصفقات على اختيار مرموقة من أبرز الجذاع العمانيات اللي لها تواجد، ماضيها طيب ومستواها السنة يبشر بخير. طيب مني أخطر على رسمية اللي عند بطي بن مبارك؟ عندك رسمية صاحبة الرمز. لا من أخطر؟ رسمية صاحبة صاحبة طيب الرمز ومرموقة. ريمة عبد المحسن بن جبران بكره لها سبق ولها وصافة وثاني على رمز. وثاني على الرمز. المؤسس. وبن جبران ما يقدم دلول في الشوط الا يكون له تواجد. طيب وهل الشوط كلهم ما يستهان بهم، كلهم لهم بصمات ولهم تواجد في الشوط. طيب مرموقة اللي انتقلت ملكيتها اصبحت الظبي، شو علومها؟ ماخذها الرمز في مهرجان الامير الوالد العام. في سن اللقاية. شاركت في مهرجان المؤسس. السنة اخذت المرسيدس في مهرجان المؤسس. فترة الصباحية؟ لا فترة مسائية. فترة مسائية؟ الشوط الأول بعد الرموز. أي بعد الرموز. عندك كذلك رد على سؤالك يوم تسأل عن شوط الإنتاج أو العمانيات أو المفتوح التوقيت. هذا عندك شوط العمانيات نصه إنتاج، يعني التوقيت ما هو بشرط هل يكون مع الإنتاج أو مع عمانيات. هذا عندك شوط عمانيات نصه الحين جاي أقرأ الكشف نصه إنتاج. وين الإنتاج اللي هنا؟ عندك الواعية بكرة حمد بن سالم بن علي بن جهويل. هذه إنتاج. هذه إنتاج. طيب. عندك شديدة بكرة الوالد محمد بن طه بن عقيل إنتاج. عندك كذلك أتوقع بكرة عبد الله محمد بن سيف البسعيد. أتوقع أنها إنتاج. هل الكار اللي أنا أقول لك إني أعرف أنها إنتاج قلت لك إياها. لا قلت لي نصفه إنتاج. باقي عندك 4. ما عليه، أنا أقول لك التوقيت مو هو بشرط. رد على سؤالك. أنت خذ سؤالي، أنت الحين تقول هذا نصه إنتاج، أعطيني 4 الباقي وين؟ أنا بعض البكار ما أتوقع أقول لك أنها إنتاج وتطلع مشتهى. الشيء اللي أنا متأكد عليه خبرتك فيه. أتوقع حتى ما أنت متأكد من سلهودة. سلهودة قلت لك أتوقع، أما 2 الباقية إنتاج. متأكد. أي نعم. يعني مو بنصفه، يعني بنسبة يمكن 10%. بس يا أبو ثامر سؤالك يعني ما كان بالدقيق أو الشيء اللي أنت اللي ربطته بالتوقيت. أنا أقول لك الأقوى من ناحية السبق. شو أشواط الإنتاج تشوف الحماس بها أكثر ولا أشواط العمانيات؟ أنت رحت للتوقيت الزمني. سؤالك له جزئيتين. إذا عن الحماس الأشواط كلها حماس فيها، مو شرط فيها أشواط إنتاج ولا شرط مفتوح. شوط ما جاء في جر ولا جاء في منافسة. لا ما في حماس. كقوة خلنا نقول كقوة الأشواط كلها قوية. عندك لا سواء كانت في المفتوح ولا سواء في العمانية. لا اسمح لي، مو بكل الأشواط قوية، بعض الشوط تقوم راس وعلى راحتها وتنهي الشوط، لا في جاء في منافسة ولا جاء في حك ولا جاء في صك، مجرد انه شوط بدا وانتهى. لا ما في. هذا عندك طال عمرك في محمد الحسن، اذا الشوط يقوم وينتهي هذا عندك ما في قوي، لكن عندنا في ميدان التحدي كلها الاشواط قوية. سلامتك. ما في شوط ما هو قوي. تحصل كل الاشواط قويه، في اشواط تجي عاديه جدا ما نشوف فيها منافسه. في اشواط فيها نادره، هي اللي تخلي الشوط عادي ولا هي نادره. صح. والدليل على كلامي هذا بتحصل تيم الشوط الاول وتيم نقدي فرقه يمكن حوالي 10 ثواني الى 15 ثانيه. هذا دليل ان الاشواط كلها قويه. عالم الهجن اي انا اقول لك ما في عندنا والثانيتين والثلاث اجزاء. الحين اللي يجي 9 وثانيه مي مدري تكسر التسع. يكفي يا سالم. هذه كسرت التسع. اسمعني، يكفي يا سالم في حلال جينا من دول الخليج، يعني بعضها في رصيد هرموز يركضونه عندنا في الاشواط اللي عندنا ياتي ثاني ثالث على السياره، هو في رصيد هرموز
ميدان التحدي المستوى الحالة اللي فيه نوعيات وقوة يعني مش طبيعية. احنا ما نتكلم عن ميدان التحدي، ميدان التحدي عارفين انه القوة وعارفين حتى المحليات توك تقول الحين ما فيها اشواط، في بعض الاشواط ما تفرض على الاشواط كلها تقول كلها منافسة. لا كلها، لا سلامتك، كلها قوية. لا سلامتك ما فيها اشواط. انا اختلف معك، ما في اشواط كلها قوية، في اشواط عادية. لا في اشواط عاديه مثل حد انا اقول لك اشواط عاديه، ما تفرض ان كل الاشواط كلها قويه، يجيني 60 شوط تقول كل الاشواط هذه قويه فيها منافسه وفيها اثاره. خلنا نقول، احنا يمكن تكلمنا احيانا في بعض التحليل نحلل على اشواط نتوقع فيها منافسه تكون اشواط عاديه، نتفاجئ ان والله قامت راس وانتهت راس وعرضت فارق عن الحلقه. طيب اوكي زين. اوكي يعني اذا قامت راس وانتهت راس ما هي باثاره؟ لا ما هي باثاره. طيب يمكن النوعيه تشوفها اثاره يمكن النوعيه هذه راس مبارك، يمكن النوعيه كمشاهد يعني ايه. لا كمشاهد يحب المنافسه او كمشارك، اذا كمشارك انا ودي اني يقوم راس وانهي راس. اكيد لا خل المشارك، انا اتكلم انت كمشاهد كمتلقي، انت تبي تشوف اخر الامتار، احنا نشوف بعضها يدشون مع بعض. الاداء المطير وعرضها مستوى عرض مستوى سرعه اندفاع والله وتغيير في المستوى، تلحق من متاخره وقدامها مطايا وتلحق وتقطع المسافه وتاخذ الاول، هذه اللي فيها الاثاره وفيها الحماس صحيح. طيب عموما نرجع ل 13 شوط، 13 اسم ذكرت رسمية ورشحتها، أخطر الأسماء رسمية واللي على رسمية بعد. عندك مرموقة وبكار كلها بس 3 أسماء رسمية، بنبطي، رسمية، صائد الرموز، مرموقة. بارك كل شيء صالح. أذكر الأسامي ولا أشوف الأخطر؟ الأخطر على رسمية الخيارين ريمة. نعم ريمة بن جبران. حلو. وكذلك الأخطر على رسمية خيارين. نعم. ريمة اللي جاية الثانية. ريمة وصيفة رمز. حلو. نعم. وكذلك الظبي اللي هي مرموقة لخالد محمد. الظبي اللي هي مرموقة سابقا، اللي انتقلت لشعار الهديفي. اللي انتقلت إلى شعار الهديفي، حاصلة على رمز العام الماضي، شفنا لها اشتراك قوي في مهرجان المؤسس في شوط العمانيات، حصلت على المرسيدس وكان أداءها ممتاز. بتكون هي بعد من أخطر الأسماء اللي على رسمية وعلى ريمة. إذن رسمية ريمة اللي حاصلة على المركز الثاني وصيفة رمز، والظبي اللي انتقلت ملكيتها لشعار الهديفي، فلهم التوفيق بإذن الله. وننتقل إلى أشواط العمانيات القعدان الجذاع. إذن هذه القائمة تحمل بين طياتها 18 اسم. الأبرز هملول هو المرشح الأبرز في مسار هذا الشوط. المدعي أيضا انتقلت ملكيته إلى هجن السيلية وتم تسميته بنومان، صحيح؟ ما عندي خلفية. هذه المعلومة وصلتني. نومان أصبح لهجن السيلية اللي هو المدعي، بس ما أدري هل هو المدعي انتقلت ملكيته ولا أن دخل نومان مكان المدعي. عموما 13 اسم. الترشيحات ذهبت مع هملول لسعيد بن محسن بن راشد الفهيدة المري. الوقت يداهمنا مبارك، أبي 3 أسماء غير هملول، اسمين. المدعي اللي هو الآن إذا كان انتقلت ملكيته أو نومان. ومشكور محمد بن سيف الخيارين. محمد بن سيف الخيارين. صالح. عندك هملول هذه في المرتبة الأولى هملول. اي نعم. وعندك كذلك المدعي اللي هو نومان. ورعد بن نايفة عند حمد بن ترحيب. رعد عندكم يا أبو حمد، تستاهلون. وش إنجازاته؟ صاحب سيارة في المهرجان المؤسس في العام الماضي، ووصيف سيارات أكثر من مرة. فالكم التوفيق بإذن الله. نومان حاصل على الشوط السادس في المحلي السادس، وفالهم التوفيق بإذن الله. كم توقيته؟ 9 و9 وجزئين من الثواني. طيب. وصاحب كأس الخليج مثل ما ذكر مبارك. الآن ننتقل إلى أشواط الإنتاج. أنتقل إلى المرشح الأبرز بشاير مع حمد بن محمد بن سالم الوهيبي، وقائمة بأسماء الهجن المشاركة.
إذا مشاهدينا الكرام 18 اسم عدد يعني لا بأس به في مسار هذا الشوط. الأبرز هي بشاير الحمد بن محمد بن سالم الوهيبي. هناك ترشيح واحد من صالح الدعباء على حور يرشحها صالح الدعباء. ترشيحكم على بشاير طبيعة ركضها. بشاير في مهرجان المؤسس حصل على سيارة وكانت نهايتها قوية وتيها ممتاز. سيارة؟ نعم سيارة في الفترة المسائية. نعم. وكانت مسجلة في رمز الإنتاج، لكن مثل ما ذكرنا كانت الفحوصات المسبقة يعني منعتها من المشاركة، فتوقعنا اليوم تكون على الموعد. على الموعد. طيب اسمين غير بشاير؟ عندك بكرة محبوبة اللي هي بكرة الغيلاني. محبوبة. نعم. وحفلة عبد الله حمد سعيد الهاشمي. محبوبة اللي هي رقم 21. نعم. أتوقع هذا الشوط السلطنة. ليه؟ على مستوى حلالهم وأداء. طيب احنا قلنا بشاير ومحبوبة وحفلة. حفلة اللي عند عبد الله بن حمد بن سعيد الهاشمي. عبد الله بن حمد بن سعيد الهاشمي رقم 3، ورقم 21 محبوبة اللي عند حمد بن سالم الغيلاني. صالح، حور وش انجازاتها؟ حور لها منافسات على السبق، وقبلة حلال بن عطية بشر بالخير، اتوقع يكون لها نصيب لست. طيب الاخطر على حور وصيفة الرمز، اللي اخطر عليها وصيفة الرمز اللي هي شواهين الموجودة، محمد بن سعيد العمري، خويطر العمري. وعندك محبوبة بكرة الغيلاني. محبوبة بكرة الغيلاني الآن أشار لها صالح، وكذلك أشار لها مبارك أنها راح تكون خطرة على الشوط. طيب ننتقل إلى قائمة بأسماء الهجن المشاركة في شوط الجذاع القعدان الإنتاج. إذا مشاهدينا الكرام 16 اسم في هذه القائمة. الأبرز السمح صاحب الشلفة الفضية في مهرجان المؤسس، وكذلك توقيته الزمني 7 دقائق 89 جزء من الثانية. في ترشيح واحد من غانم الهاجري مع براق وسعيد بن عبد الهادي بن علي الشهواني وفاله التوفيق. وش إنجازات براق؟ براق صاحب سيارة العام الماضي، وصاحب نقطة في التمهيدي الخامس، وما شارك في مهرجان المؤسس بعكة صحية، ودخل في التمهيدي السادس كتجهيز. أتوقع إن شاء الله يكون اليوم على الموعد. يكون اليوم على الموعد. على الموعد. السمح صاحب نقاط هذا الموسم، وصاحب الرمز في مهرجان المؤسس، وكذلك صاحب نقطة في التمهيدي السادس، وهو الأخطر والمرشح الأول في هذا الشوط. طيب الأخطر على السمح يا صالح؟ أنا أتوقع قعدان بالراية، معاند وبشار. من الأخطر، معاند ولا بشار؟ هذا القعدان منتقل ملكياته ولا عنده؟ لا عنده. أتوقع معاند بيكون في الصورة. اي نعم. وكذلك الفايز خليفة بن عبد الله العطية. الفايز خليفة بن عبد الله العطية. إذا معاند والفايز، والترشيح يذهب مع السمح صاحب الشلفة الفضية في مهرجان المؤسس. 3 أسماء. 3 أسماء. عندك الفايز مثل ما ذكر أخوي صالح، ووذنان جابر مخيط من ثويني. الفايز ووذنان. وش إنجازات وذنان؟ المركز الثالث على الرمز مهرجان المؤسس. أوكي، فالهم التوفيق بإذن الله. إذا مشاهدينا الكرام وصلنا للختام، فالهم التوفيق بإذن الله المشاركين في جميع هذه الأشواط. بكرة بإذن الله راح يكون عندنا أشواط جذاع لأصحاب السمو والسعادة الشيوخ، 10 أشواط الفترة الصباحية، 9 أشواط الفترة المسائية، ومن بينها أشواط الرموز. ننتقل لنتابع معا هذه المنافسة، وشكرا لزملائي المحللين، وكذلك الشكر موصول لكم مني ومن فريق العمل. إلى اللقاء.
الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله مساءكم بكل خير وبركة. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، حيث نتواصل مع تواصل خامس أيام هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة، مهرجان سمو الأمير الوالد للهجن العربية الأصيلة. نصل إلى سن الجذاع، والموعد في هذا المساء مع إقامة 16 شوطا، هذا هو أولها شوط الشلفة الفضية إضافة إلى الشلفة الفضية للشوط المفتوح. هناك جائزة نقدية قيمة $500,000 ريال بانتظار الفائزة من هذه الأسماء. وهكذا ينطلق الشوط الرئيسي، بسم الله وعلى بركة الله. شوط الشلفة الفضية وال500,000 ريال ينطلق مشاهدينا الأعزاء. بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والسداد والنجاح. ينطلق هذا الشوط بمشاركة الأسماء القوية، بحضور الشعارات المميزة، بهذا الأجواء الملتهبة المتكهربة ما بين المتنافسين. الداودية حاضرة، عوايد، شتان، شودة، إشبيليا، رساء، ربابة، اليوسفية، الجذابة، الزبارة، الجساسية، نوايد، مصيحة، زعزعة، ود، ونفاه، ودوشة. والشوط دوشة الليلة، الشوط دوشة على الشلفة الفضية في الشوط المفتوح وال500,000 ريال. مقدمة الشوط ومن تسيطر على المركز الأول الداودية تنطلق بشعار الشنجل، عبد الله بن ناصر بن محمد الشنجل يفتتح قائمة الأسماء في شوط الشلفة. في الشوط الملتهب المركز الثاني تتقدم عوايد لمحمد بن راشد بن إبراهيم آل بحيح مع المركز الثاني. دور المركز الثالث تصل شتان صالح بن حمد بن صالح بوشريدة، يقدم شتان على المركز الثالث. ننتقل إلى المركز الرابع، ومن تتقدم على المركز الرابع في هذه اللحظات وفي هذه الأثناء. زعزعة تتسلل، زعزعة تتقدم، خليفة بن عبد الله العطية مع المركز الرابع. بينما دور المركز الخامس تصل الزبارة لهجن السيلية، تتقدم الزبارة في شوط الشلفة. يا اللورد يا اللورد يا اللورد يا اللورد، الله! كبار المضمرين شهد هذا الشوط وشهدت هذه الليلة أيضا صفقات جديدة لكبار المشاركين للمؤسسات أبناء القبائل، وشهدنا وإياكم الصفقات التي تنتقل قبل انطلاقة الأشواط بال24 ساعة، وذلك هدفا وتأملا من قبل السادة المشاركين لانتزاع الرموز الغالية، الرموز الفضية التي تحمل اسم سمو الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه. غالي علينا جميعا هذا المهرجان، على ملاك الهجن، على أبناء الخليج. لمن الشلفة الليلة، لمن الشلفة عوايد راعية العادات تستلم المركز الأول، تنتزع الصدارة في هذه اللحظات مع محمد بن راشد آل بحيح. خطفت المقدمة، خطفت الصدارة شتان مع المركز الثاني. وصيفة الشلفة في مثل هذا المهرجان، في مهرجان المؤسس، في مثل هذه الليلة حلت وصيفة وخطفت الشوط الأول المفتوح في آخر مشاركاتها في المحل السادس، وبالتالي هي مرشحة ترشيح قوي شتان لاختطاف ناموس الشوط. المركز الثالث الداودية لعبد الله بن ناصر الشنجل. المركز الرابع وصلت وانطلقت في هذه اللحظات، وصلت زعزعة، شعار الخزعلية يصل، يتقدم، يخطف المركز الثالث مع خليفة بن عبد الله العطية. خطفت المركز الثالث. المركز الرابع تصل الزبارة وتصل هجن السيلية، الشعار السيلاوي يهاجم على المركز الرابع. المركز الخامس وصلت أيضا ود
ود وانطلقت ود مع شعار البطل سالم بن جابر بن جبران في شوط الأبطال. يا بن جبران في شوط الأبطال لمن ناموس الشوط. أرى شعار الشنجل يقترب أيضا مع رساء بخيت بن ناصر بن محمد. الشنجل يلا يا المهيب، يلا يا المهيب. الشلفة بالانتظار، الشلفة بالانتظار. العودة إلى مقدمة الشوط. عوايد راعية العوايد في شوط العوايد، في شوط العوايد، في شوط أيضا في هذا الشوط القوي في شوط الشلفة. لمن الناموس، لمن الشلفة يا مضمرين على الهواء مباشرة عبر قناة الريان الفضائية، قنوات الدوري والكاس. من ترصد كل شاردة وواردة لمن ستزف التهاني. لمن الشلفة يا مضمرين، الشلفة الشلفة الشلفة. أقوى أشواط الجداع في هذا المساء، في هذه الليلة. لمن من هؤلاء المضمرين، لمن من هذه المؤسسات، مؤسسات يا أبناء القبائل. لمن من رجال الأعمال، من ملاك الهجن، من سيزف له التهاني في هذا المساء وتزف إليه التهاني. العودة إلى المقدمة. عوايد ما زالت متسيدة الموقف، مسيطرة على شوط الشلفة. الخوف، الخوف يا محمد يا بن راشد يا ابن إبراهيم يا البحيح من شتان. دير بالك من شتان، شتان تنتقل إلى المركز الثاني في هذه اللحظات، وعين شتان على الشلفة، عينها على الشلفة. المركز الثالث وصلت زعزعة خليفة بن عبد الله العطية من سببت الزعزعة في هذا الشوط. هذا هو شعار الخزعلية. الله يا سلام. الشعار البطل يتقدم، شعار بن جبران يتسلل في هذه اللحظات مع ود محمد بن جابر بن هضبان الفسل مع المركز الرابع. المركز الخامس الزبارة لهجن السيلية المملوكة لعبد الله بن سعيد العيد. اللورد يتابع اللورد بكل اهتمام هذا الشوط ومشارك بثلاثة أسماء. نتمنى للجميع التوفيق. كيلو وين عن خط النهاية، كيلو وين عن الشلفة. أيها الأعزاء، أيها الحفل الكريم، ما زالت ود على المركز الأول مع محمد بن راشد بن إبراهيم آل بحيح شتون. يا سلام يا سلام. شعار مرموق، شعار متعب، شعار وهيلة، شعار عرف الرموز واصطاد الرموز وخطف الرموز مع أحد أخطر المضمرين، أحد أخطر المحاربين القدامى. صالح بن حمد بوشريدة يدفع بشتان، يقدم شتان في شوط الشلفة مع المركز الثاني، بينما العطية قادم، زعزعة قادمة مع المركز الثالث. خليفة بن خليفة العطية المركز الرابع. تصل ود بكل ود. مرحبا يا ود، مرحبا يا ود. يتابعها البطل سالم بن جابر بن جبران مع المركز الرابع. المركز الخامس الزبارة لهجن السيلية. واقتربت الشعارات من بعضها البعض بل تلتحم في هذه اللحظات. الالتحام الأخير، الالتحام الأخير. هلت وامطرت يا العيدة، هلت وامطرت يا العيدة. أرى الهجوم السيلاوي. نوايد في شوط العوايد. راعية العوايد تتقدم لتنتزع المركز الخامس. هجن السيلية تهاجم بالزبارة وعوايد. الله، اليوسفية أراها بالعين المجردة تقترب، أراها بالعين المجردة. هل الجريان يبغون الليلة رمز، يبغون رمز. وهل السيلية يبغون رمز. وراعي عوايد يبغي الشلفة، يبغي الشلفة. يلا يا راعي زعزعة، يلا يا راعي زعزعة. العطية خليفة بن خليفة العطية مع المركز الثاني. ود تحركت ود، ولكن عوايد ما زالت صامدة. عوايد وود، عوايد وود وزعزعة. شعار صائد الرموز يصل في أول نداء. يا هو شوط دوشة يا دوشة يا دوشة. تصل دوشة ولكن عوايد 600 متر أخيرة. يا محمد يا بن راشد يا بن إبراهيم يا البحيح، روح للشلفة، روح للشلفة، روح. الشلفة ترحب بالمتسابقين في هذا الشوط المفتوح. الشلفة عوايد هي الأقرب، عوايد هي الأقرب. عوايد راعية العوايد. والله أعصابك حديد، أعصابك حديد، أعصابك حديد يا بن إبراهيم يا محمد يا بن راشد يا البحيح. أشكرك على برود الأعصاب في شوط تحترق فيه الأعصاب في شوط الشلفة. وصلوا هل اليوسفية العطية. يا سلام
اليوم اليوسفية وعوايد. الشلفة مع البحيح مع محمد بن راشد بن إبراهيم آل بحيح. سلام يا عوايد، سلام يا عوايد، سلام. ياتي راعي العوايد محمد بن راشد. سلام يا البحيح على هذا الانتزاع. والشلفة مع محمد بن راشد بن إبراهيم آل بحيح. والسلام يا عوايد، سلام. المركز الثاني وصلت اليوسفية خليفة بن حمد بن خليفة العطية. المركز الثالث الزعزعة خليفة بن عبد الله العطية. المركز الرابع وصلت دوشة لمنصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. المركز الخامس رسا لبخيت بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. إذن عوايد قامت راس وانتزعت الشلفة وال500,000 ريال. فتهانينا والناموس لمالك عوايد محمد بن راشد بن إبراهيم بن راشد آل بحيح. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق. قدمت عرض تشكر عليه عوايد في هذا المساء، وكانت وتوج هذا الجهد الكبير بالشلفة الفضية في شوط الجداع المفتوح وتوقيت زمني مميز يسجل مع عوايد في ظل هذه الرياح العاتية في هذا المساء. 9 دقائق 5 ثواني 97 جزء من الثانية. التهاني والناموس لمالك عوايد محمد بن راشد بن إبراهيم بن راشد آل بحيح. المركز الثاني اللي ما قصرت قدمت عرض تشكر عليه اليوسفية، قطعت المسافة في 9 دقائق 6 ثواني 43 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لمالك اليوسفية خليفة بن حمد بن خليفة العطية. وسلام يا الجريان، سلام واسعد الله مساكم كل خير يا اهل الجريان. المركز الثالث وصلت في المركز الثالث زعزعة، قطعت المسافة في 9 دقائق 7 ثواني 17 جزء من الثانية. تهاني والناموس لمالك زعزعة خليفة بن عبد الله العطية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. تتواصل أشواط الرموز الفضية وشوط الجداع القعدان الرئيسي، شوط مفتوح والخنجر الفضي يستعد هذا الشوط للانطلاقة. وأرحب بأخي وزميلي مطلق بن علي العنزي متمنيا له ولكم التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام في كل مكان، أسعد الله مساكم جميعا بكل خير. أرحب بحضراتكم في هذا اليوم الأربعاء 22 من يناير 2020 ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة على سيف حضرة صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه. انطلقنا وعلى بركة الله توكلنا في هذه الأشواط المسائية الرئيسية الخاصة بسن الجداع من ال6 كيلومترات وهجن أبناء القبائل، وانطلاقات موفقة إن شاء الله في هذه الأمسية المميزة. تابعنا شوطنا الماضي وشوطنا الرئيسي الخاص بالإبكار، وتابعنا عوايد بشعار محمد بن راشد بن إبراهيم بن راشد آل بحيح ينتزع ويحقق مع عوايد الشلفة الفضية الخاصة بالشوط المفتوح. على بركة الله على الهواء مباشرة نتابع هذه الانطلاقات المسائية والأشواط الرئيسية في درة ميادين الخليج، أفضل ميادين الخليج، ميدان الشحانية. ننطلق مع هذه الأسماء معلنين المراكز ال5 الأولى في شوط رئيسي أول خاص بالقعدان، خنجر فضي بالإضافة إلى 400,000 ريال قطري لصاحب المركز الأول كهدية قدمت ضمن هذا المهرجان. على بركة الله نعلن المراكز ال5 الأولى. أولها مبلش، على المركز الأول مبلش بشعار عبد الهادي بن محمد بن ظافر آل رشيد اليامي.
أعتقد إن من السعودية هذا اللي يحتل المرتبة الأولى والمركز الأول. المركز الثاني هذا مغادر بن جهويل على المركز الثاني. ينطلق مغادر بشعار حمد بن محمد بن سالم بن جهويل بن سعد على المركز الثاني. المركز الثالث يصل هادي المضمرين سعيد بن عبد الهادي الشهواني على ظهر الشبابي شعاره. ينطلق بالمركز الثالث. المركز الرابع معنا تغيير على المركز الرابع ووصول عريب سعد بن سعيد بن سعد الرفادة المري من المملكة العربية السعودية. المركز الرابع هياض على المركز الرابع. حمد بن محمد بن صالح بن مخيت الراشدي على المركز الرابع. المركز الخامس مرحبا بلطام وبشعار لطام وبمالك لطام وبشعار لطام على المركز الخامس. لطام لهجن السيلية اللي يحتل المركز الخامس وينطلق باحثا عن ماذا يلعيده، باحثا عن الخنجر. لم يوفق في سن اللقاية ولا سن الحقائق، ولكن إن شاء الله اليوم سيوفق هذا الشعار بخطف رمز غالي في هذا اليوم. هذه النتيجة يا أخواني، النداء الأول لهذه المجموعة التي تتكون من 5 أسماء، 5 نجوم، 5 عمالقة، 5 شعارات حاضرة في هذا اليوم، حاضرة في ميدان التحدي، حاضرة في هذا المهرجان الأغلى، المهرجان الأكبر، المهرجان الأروع، المهرجان الأفضل في عالم سباقات الهجن العربية الأصيلة. يا سلام، أبناء السعودية يسيطرون على المركز الأول على صدارة ومقدمة الشوط مع مبلش. والمركز الأول عريب على المركز الأول على صدارة ومقدمة الشوط. سعد بن سعيد بن سعد الرفادة المري على المركز الأول طامحا الرفادة في خطف هذا الرمز الغالي. المركز الثاني لطام العيدة، لطام السيلية يا سلام على المركز الثاني، ولكن تدخل من هياض اللي ينطلق بالمركز الثاني في هذا المسار. حمد بن محمد بن صالح بن مخيت الراشدي وصيف الرمز في مهرجان المؤسس في شوط الإنتاج يا بن بريك، ورصيد السيارتين يعني قدم في هذا الشوط لرصيده الكافي لخطف هذا الرمز الغالي. يا سلام، المركز الثالث، شوفوا الشعار السيلية على المركز الثالث أيضا له رصيد حافل من الإنجازات، يبحث عن تحقيق الرمز الغالي هذا الشعار، شعار السيلية. المركز الرابع مبلش على المركز الرابع. عبد الهادي بن محمد بن ظافر الرشيد اليامي على المركز الرابع. ينطلق قادم من السعودية للمشاركة لخطف هذا الرمز الغالي. وين المركز الخامس رقم 7 على المركز الخامس. نواف على المركز الخامس بشعار الشنجل ينطلق. علي بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل أيضا هذا الاسم خطير وهذا الشعار خطير، ولكن الموقع وين يا بن بريك؟ الموقع وين؟ عند لوحة 2 كيلومترات عن خط النهاية، عن الناموس، عن الانتصار، عن الخنجر، عن 400,000 ريال قطري. لمن هذه الجائزة الكبيرة؟ لمن يا أخواني هذه الجائزة الغالية، الجائزة الكبيرة في هذا المهرجان؟ يبدو أن العيدة في هذا المسار ينطلق. هدوء عبد الله بن سعيد العيدة. ألو عبد الله بن سعيد العيدة، أين أنت يا عبد الله؟ الله
يا سلام والله خطير. قلت لكم الشنجل خطير يا اخواني، خطير خطير. رقم 7 والله خطير، والله خطير، والله خطير. نواف، سلالة نواف، سلالة نواف، سلالة نواف على المركز الثاني. الخطورة مع الشنجل، الخطورة مع الشنجل. كم عنده رمز هذا الشنجل؟ كم عنده رمز؟ رمزين في هذا المهرجان، رمزين في هذا المهرجان. يبحث عن الرمز الثالث، وقدم نواف، قدم نواف. انطلق نواف على المركز الأول بشعار علي بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. المركز الثاني لطام السيلية على المركز الثاني. المركز الثالث، المركز الثالث هياض حمد بن محمد بن سالم بن جهويل. المركز الرابع، المركز الرابع مبلش منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخياري. للمركز الخامس نمبر 1 كفو محمد بن راشد بن جابر بن حمد المسعود. ولكن نعود يا اخواني عند لوحة الاعلان، لوحة الكيلومتر الاخير، لوحة الاعلان، لوحة الاعلان. اعلان الخنجر، بان الخنجر، بان الخنجر. شعار المهيب ينطلق على المركز الأول، ينطلق في صدارة ومقدمة الشوط. خلاص حسمها الشنجل، حسمها حسمها حسمها. انطلق إلى الخنجر. يا سلام الخنجر يا اخواني. يبدو ان الشنجل اليوم وفي هذا المهرجان تحديدا قادم بكل قوة، بكل قوة. قادم الى الخنجر، الى الشوط الرئيسي الاول، الى شوط الاشواط، الشوط المفتوح مع الشنجل، مع الشنجل، مع الشنجل، مع نواف، سلالة نواف. قلب الترشيحات فوق تحت الشنجل، الشنجل قلب الترشيحات. يا سلام والله مبسوط الشنجل، مبسوط الشنجل. فرح بهذا الخنجر يا بن بريك، فرح بهذا الخنجر، بهذا الخنجر. حيوه، يستحق التحية الشنجل، يستحق التحية، يستحق التحية. راعي نواف، راعي نواف بكل هدوء يخطف الخنجر الفضي في الشوط الرئيسي المفتوح. يا سلام، تهانينا والناموس. المركز الثاني، المركز الثاني مبلش منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. المركز الثالث، المركز الثالث نجر لمحمد بن طالب بن محمد بن عقيل آل نابت. المركز الرابع نمبر 1 كفو محمد بن راشد بن جابر بن حمد بن مسعود. المركز الخامس، المركز الخامس مبلش راشد بن حمد بن جار الله المري. متابعينا ومشاهدينا الكرام على الهواء مباشرة نزف التهنئات الرئيسية في هذا الشوط الرئيسي الخاص بالقعدان لشعار الشنجل الذي خطف وحقق وفاز وانتصر في شوط رئيسي حساس ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير. أهني شعار الشنجل على خطف هذا الناموس. الخنجر الفضي في الشوط الرئيسي المفتوح لشعار الشنجل، خاطفا ومحققا وكاسرا حاجز ال9 دقائق في هذا المساء الرئيسي. 8 دقائق 57 ثانية 3 أجزاء من الثانية. هذا هو توقيت صاحب المركز الأول نواف علي بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. أهنيه على هذا الفوز والانتصار وتحقيق الخنجر في شوط رئيسي مفتوح. تهنئة لإخوانه وأنجاله الكرام. المركز الثاني، المركز الثاني مبلش منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. حل بالمركز الثاني بتوقيت زمني وقدره 9 دقائق بدون ثواني. هناك 82 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لغانم بن منصور آل سيف الخيارين. المركز الثالث هذا شعار البرنس، 9 دقائق 3 ثواني 96 جزء من الثانية. صاحب المركز الثالث نجر لمحمد بن طالب بن محمد بن طالب
محمد بن طالب بن محمد بن عقيل آل نابت. تهانينا والناموس للجميع. متابعينا مشاهدينا الكرام، حقق الخنجر الفضي في الشوط الرئيسي المفتوح شعار الشنجل مع نواف، سلالة نواف، علي بن ناصر ومحمد بن ناصر الشنجل. أهني داعمي ومالكي هذا الشعار الكبير محمد بن ناصر الشنجل، أهنيك وناصر على هذا الفوز، تحقيق الرمز الغالي في هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان الأمير الوالد، يحفظه الله ويرعاه. متواصل الأشواط وأتمنى للجميع التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله دائما وأبدا نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام، أسعد الله مساكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة في هذا المهرجان السنوي لسباق الهجن العربية الأصيلة على سيف صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني، يحفظه الله ويرعاه. متابعينا مشاهدينا الكرام، ينطلق بحفظ من الله ورعايته الشلفة الفضية للإبكار الإجذاع العمانيات، ومن مسافة 6 كيلومترات هي المسافة المقدرة لهذا السن. إذن متابعينا الكرام، انطلقت 13 اسما في هذا الشوط، الظبي ورسمية، الواعية واشتعال، غزلان وشديدة، ريمة ورسمية، مزعلة وسلهودة، الجافل وانتباه، وأيضا وهيلة. متابعينا الكرام، 13 اسما مشاركا في هذا الشوط من أجل الشلفة الغالية، الشلفة الفضية للعمانيات الإجذاع. نتقدم مباشرة مع المركز الأول، نتقدم مع البداية. هنا رسمية، مرحبا برسمية، مرحبا بأم العوايد، مرحبا بأم الإنجازات. هنا رسمية بشعار مبارك بن محمد بن زايد الخيارين، هنا رسمية بشعار الخيارين، صاحبة الشلفة في مهرجان المؤسس، تتواجد هنا من أجل الشلفة الثانية في هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد. ولكن متابعين الكرام، أرى التغيير من قبل الجافل بشعار العذبة، بشعار علي بن محمد بن جار الله العذبة المري، يقدم لنا الجافل في هذه اللحظات. غيرت مع المركز الأول، المركز الثالث، انتباه مع المركز الثالث. هنا سعيد بن عبد الله بن سالم المنصوري يتقدم مع انتباه مع المركز الثالث. المركز الرابع، إنه شعار المهيب، إنه شعار الشنجل، يغير من المركز الرابع إلى المركز الثالث إلى المركز الثاني، يتواجد مع أوهيلة محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. الحاصل في هذا المساء على الخنجر في هذا المساء، والتوقيت يتحطم أيضا مع هذا الشعار، الله يا المهيب. المركز الخامس، هنا سلهودة بشعار عبد الله بن محمد بن سيف آل بوسعيد الخيارين، يتقدم هنا الهاجري مع المركز الخامس. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، الجافل على أول الأسماء، علي بن محمد بن جار الله العذبة يتقدم هنا مع المركز الأول بهذا الشعار المميز، الله يا الجافل. ولكن حذاري
حذاري حذاري من المهيب وشعار المهيب. هنا وهيلة مع المركز الثاني محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل يتقدم مع وهيلة على ثاني الأسماء. المركز الثالث وصلت في هذه اللحظات، وصلت رسمية مع المركز الثالث مبارك بن محمد بن زايد الخيارين يتواجد هنا في ثالث الأسماء، يتقدم مع رسمية على ثالث الأسماء. المركز الرابع هنا انتباه سعيد بن عبد الله بن سالم المنصوري مع المركز الرابع. المركز الخامس متابعينا مشاهدينا الكرام سلهودة مع المركز الخامس عبد الله بن محمد بن سيف الهاجري يتواجد مع المركز الخامس. هنا شعار في هذه اللحظات سلهودة عبد الله بن محمد بن سيف الهاجري. متابعينا مشاهدينا الكرام هذه الشعارات الكبيرة، هذه الشعارات المميزة تتقدم وتتواجد هنا في هذا الشوط من أجل اللقب الغالي، الشلفة الفضية، شلفة العمانيات. الجافل لا زالت متقبضة بالصدارة، متقبضة على عرش المركز الأول، لا ترضى إلا بالصدارة، لا ترضى إلا بالمركز الأول بشعار علي بن محمد بن جار الله العذبة. يتقدم العذبة، ينطلق العذبة 2 كيلومترات يا العذبة، 2 كيلومترات ما تبقى عن الشلفة الفضية. المركز الثاني وصلت وهيلة محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل يتقدم مع المركز الثاني. مرحبا بشعار الخيارين. هنا شعار مبارك بن محمد بن زايد الخيارين، شعار سعادة محمد بن زايد الخيارين يتواجد مع حاملة اللقب، حاملة الشلفة الفضية، شلفة العمانيات في مهرجان المؤسس. المركز الرابع هنا شعار المنصوري مع انتباه على رابع الأسماء، يتقدم هنا مع انتباه سعيد بن عبد الله بن سالم المنصوري. الشلفة الفضية، الشلفة الغالية لمن من هذه الأسماء؟ 1200 ما تبقى عن خط النهاية. انطلقت الجافل مع المركز الأول علي بن محمد بن جار الله العذبة. عويضة بن بخيت العذبة يقدم لنا الجافل مع المركز الأول. رسمية مع المركز الثاني مبارك بن محمد بن زايد الخيارين. ريما مع المركز الثاني عبد المحسن بن سالم بن جابر بن جبران. وصيفة الشلفة وهنا مزعلة بشعار حسن بن راشد بن حسن النعيمي يتقدم مع المركز الثاني. أعود مع المركز الأول، أعود مع الجافل. ريما مع المركز الثاني، ريما بشعار بن جبران مع المركز الثاني يتقدم مع ريما مع المركز الأول هنا بشعار عبد المحسن بن سالم بن جابر بن جبران. ولكن الجافل العذبة مع المركز الثاني، ولكن رسمية والجافل العذبة انطلق مع المركز الأول.
ننطلق متابعينا مشاهدينا الكرام مع رسمية الخيارين سعادة محمد بن زايد الخيارين وأنجاله الكرام يحتفلون بالشلفة، الشلفة للخيارين. تهانينا والناموس لسعادة محمد بن زايد الخيارين وأنجاله الكرام على خطف رسمية هذا الناموس الغالي، الناموس الأروع مبارك بن محمد بن زايد الخيارين. يخطفون يخطفون الشلفة ويعيدون نفس السيناريو في سباق المؤسس، خاطفين هذه الشلفة الغالية. المركز الثاني الجافل لعلي بن محمد بن جار الله الحميدي العذبة. المركز الثالث ريمة لعبد المحسن بن سالم بن جابر الجربوع المري. المركز الرابع مزعلة لحسن بن راشد بن حسن الجفال النعيمي. المركز الخامس الظبي لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي الكواري. متابعينا مشاهدينا الكرام، تعلن رسميا وعلى الهواء مباشرة تسجيل هذه الشلفة الخاصة بالعمانيات باسمها وبشعار سعادة محمد بن زايد الخيارين وأنجاله الكرام، ليحققوا في هذا المهرجان الرمز الغالي الذي قدمت له تقديما رسميا، وحلت بالمركز الأول خاطفة للشلفة الفضية منتزعة وفائزة، وأيضا هي صاحبة الشلفة في مهرجان المؤسس الماضي. التوقيت الزمني 9 دقائق 3 ثواني 64 جزء من الثانية. هذه رسمية أعلنت حضورها رسميا، وأعلنت حضور سعادة محمد بن زايد الخيارين حضورا رسميا كعادة هذا الشعار بشعاره وشعار أنجاله الكرام، محققا هذه الشلفة الغالية. المركز الثاني 9 دقائق 4 ثواني 80 جزء من الثانية. صاحبة المركز الثاني الجافل لعلي بن محمد بن جار الله الحميدي العذبة. المركز الثالث 9 دقائق 5 ثواني 52 جزء من الثانية، هذا الشعار بن جبران وريمة عبد المحسن بن سالم بن جابر الجربوع المري. تهانينا والناموس للجميع. أيها الإخوة المتابعون، الميكروفون يعود مجددا للأستاذ محمد بن بريك المري. شكرا لزميل مطلق. متواصلين مشاهدينا الأعزاء في هذا المساء مع أشواط الرموز. أذكر السادة الفائزين بالرموز بأن التتويج والتكريم برموز الجذاع في هذا المساء سيكون بعد الشوط السادس عشر. بعد ختام أشواط هذا المساء سيتم التتويج. نتمنى إن شاء الله التوفيق لجميع المشاركين. يستعد في هذه اللحظات شوط الجذاع القعدان العمانيات والخنجر الفضي للانطلاق، وأرحب بالزميل محمد بن عايض الصواط. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبه نستعين ومنه دوما نطلب التوفيق والسداد والنجاح. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، أسعد الله مساءكم وجميع أوقاتكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في هذه الأمسية التراثية الرياضية من هنا من أرضية ميدان الشحانية ضمن هذا المهرجان السنوي لسباقات الهجن العربية الأصيلة على سيف صاحب السمو والأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه. تنطلق منافسات رموز أبناء القبائل في هذا المساء الخاصة بسن الإجذاع. شوطنا الرابع خاص بالقعدان العمانيات وخنجر في الانتظار للفائز بالمركز الأول الخنجر الفضي. الله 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 يا هذه الأسماء المشاركة والمتواجدة في هذا الشوط في هذا التحدي. أبدأ مع البداية، أتابع الصدارة، أتابع الانطلاق. هنا من الريان محمد بن طينان بن عايض العذبة. يا مرحبا بالريان المتقدم هنا على الصدارة على مقدمة الشوط
بينما أتابع بارود لهجن السيلية القادم والمتواجد مع ثاني المراكز، بينما أتابع في هذه اللحظات وصول من هملول. يا مرحبا بهملول وتواجد شعاره. سعيد بن محسن بن راشد الفهيدة يتقدم بوذيب يتابع هذا الشعار في هذا الانطلاق هنا مع انطلاقة هملول، أحد الأسماء البارزة والقوية والمتواجدة في هذا الشوط. بينما أتابع رابع الأسماء وصل شاهين، وصل بن مقارح يتقدم مع شاهين. خالد بن ناصر بن راشد بن علي بن مقارح قادم مع رابع المراكز. خامس الأسماء وتابع العابر وصل بن مثيب يتقدم بن مثيب. صالح بن علي بن محمد بن مثيب النابت هنا مع هذه اللحظات يقدم العابر، يعبر العابر نحو الخنجر هنا مع خامس المراكز. ولكن أعود إلى البداية، أعود إلى الصدارة. الريان يتقدم هناك، يبدأ بهذه البداية، ينطلق على الصدارة بشعار محمد بن طينان بن عايض. العذبة هنا مع الريان، ولكن السيلية متواجدة بهجنها هنا مع بارود. يتقدم بارود، يتواجد على الصدارة بشعار هجن السيلية، بشعار اللورد هنا المتواجد والمنطلق مع ثاني المراكز. ولكن هملول الله يتقدم مع ثالث المراكز. سعيد بن محسن بن راشد الفهيدة المري قادم في هذه اللحظات، ولكن شوف القادم وصل مشكور، وصل شعار الخيارين. يتقدم مع مشكور محمد بن سيف بن فهد بن سيف الخيارين القادم في هذه اللحظات. هذا الشعار المميز، يا ما صال هذا الشعار يقدم لنا مشكور. الله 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 يا هذه الشعارات. ولكن ناصي بشريدة يصل مع خامس المراكز. راكان بجار الله بن سالم بن مسعود بشريدة يتقدم مع هذه اللحظات. الله يا الأسماء، وصل عون، وصل شعار بالسيقان في هذا الانطلاق. الأسماء قادمة، التحديات مشاهدين الكرام. وهناك شاهين وليد بن محمد بن إبراهيم السيد شعاري أريد يتقدم في هذه اللحظات. الهجوم المكثف نحو الرمز الغالي، نحو الخنجر الفضي. ولكن أعود للسيلية وهجنها هناك مع بارود على مقدمة الشوط لهجن السيلية. الله يا اللورد، الله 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 على هذا التقدم والانطلاق الممتاز. ولكن الريان قادم مع ثاني المراكز محمد بن طينان بن عايض. العذبة متواجد مع ثاني المراكز. ولكن ديروا بالكم، هذا الاسم القادم، هذا الخطير، هذا المتواجد هنا هملول يتقدم مع ثالث المراكز سعيد بن محسن بن راشد الفهيدة المري. الله يا هملول. ولكن شوف هناك وتابع مشكور محمد بن سيف بن فهد بن سيف الخيارين. يا مرحبا بمشكور، يا مرحبا بهذه الأسماء وهذه الشعارات. شعار يريد يتابع الموقف، يتقدم مع شاهين وليد بن محمد بن إبراهيم السيد هناك مع خامس المراكز. ولكن أعود مع بارودنا مع الصدارة. 2 كيلومترات يا اللورد، ما تفصل عن الخنجر، ما تفصل عن الرمز الغالي. بارود على الصدارة لهجن السيلية. ينطلق بارود في مقدمة هذا الشوط، يقود هذه الأسماء، يتواجد على الصدارة. ولكن الريان يا بن طينان ركز مع هذا التقدم. محمد
محمد بن طينان من عايض العذبة القادم مع الريان، ولكن يتابع مشكور قادم خطير مشكور يتواجد مع ثالث المراكز محمد بن سيف بن فهد بن سيف الخيارين. قادم الخيارين شعار يريده شعار بالسيقان. الله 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 يا هذه الأسماء القادمة مشاهدين الكرام في هذه اللحظات. وتابع شاهين وليد بن محمد بن إبراهيم السيد مع رابع المراكز، والأسماء قادمة هملول خامسا لسعيد بن محسن بن راشد الفيده المري 1200 ندائنا الأخير 1200 يا اللورد. ما تبقى عن النهاية غادر بارود مشاهدينا الكرام بهذا الرمز الغالي بشعار هجن السيلية هنا مع الكيلومتر الأخير. بارود الله على هذا الأداء، الله على هذا الانطلاق. بارود على الصدارة لهجن السيلية، ولكن مشكور قادم الخيارين شعار يريده يتقدم مع شاهين. الله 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 يا القادم. وصل مشكور وصل الخيارين. الله هنا قادم مع هذه اللحظات مشكور محمد بن سيف بن فهد بن سيف الخيارين يغير الى الرمز. عاد هذا الشعار عاد الى منصات التتويج مع مشكور مع هذا الاداء. مشكور يا الخيارين شعار يريده قادم يشكل الخطر مع شاهين وليد بن محمد بن ابراهيم السيد، ولكن الخيارين مشكور هنا مع الصدارة. مشكور يا ابو سيف مشكور. عاد هذا الشعار عاد الى التتويج، عاد الى منصات التتويج، عاد الى الفضة. هنا مشكور محمد بن سيف بن فهد بن سيف الخيارين ينتزع هذا الشوط خنجر القعدان العمانيات مع مشكور. تهانينا والناموس لمحمد بن سيف بن فهد بن سيف الخيارين على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصل شاهين وليد بن محمد بن ابراهيم السيد. ثالث المراكز كان الوصول من هملول سعيد بن محسن بن راشد الفيده المري. ورابع المراكز وصل بارود لهجن السيلية. وخامسا كان الوصول من نومان لهجن السيلية. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا متابعينا الكرام. تابعنا مشكور خاطف في هذا الرمز الغالي، خاطف في خنجر القعدان العمانيات، وعاد أيضا شعار الخيارين بهذا الانتصار المميز وهذا الأداء الرائع. قدم لنا مشكور في هذا الشوط محمد بن سيف بن فهد بن سيف الخيارين برمز غالي بتتويج مستحق. نشاهد مشاهدينا الكرام مشكور هنا في هذا الشوط، ولحظات أيضا الوصول كما تتابعونها عبر قناة الريان هنا مع رمز القعدان العمانيات يسجل باسم مشكور ويذهب للخيارين في هذا الشوط الناري. نتابع التوقيت، توقيت أيضا مميز يكسر حاجز ال9 دقائق. مشكور ب8 دقائق 58 ثانية وجزئين من الثانية. تهانينا والناموس لمالك مشكور محمد بن سيف بن فهد بن سيف الخيارين، وعودا حميدا لهذا الشعار. ثاني المراكز كان الوصول من شاهين ب9 دقائق وثانية و43 جزء من الثانية. شعار يريد حضر أيضا بحضور مميز. نهني مالك شاهين وليد بن محمد بن إبراهيم السيد. بينما وصل في ثالث المراكز هملول أيضا قدم أداء ممتاز ب9 دقائق 3 ثواني 19 جزءا من الثانية. الثانية لسعيد بن محسن بن راشد الفيده المري. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. سلام الله عليكم ورحمته
وبركاته. أرحب بكم أجمل ترحيب بهذه الانطلاقات المميزة ضمن فعاليات مهرجان الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه بخامس أيام هذا المهرجان. نتواصل مع اندفاعة وانطلاقة أشواط الأصالة والتراث، انطلاقة الشوط الخامس في مجموع الأشواط لهذا المساء، وهو الشوط الرئيسي للإجداع الإبكار الإنتاج والشلفة الفضية، بالإضافة إلى BMW X5. تنتظر إحدى هذه الأسماء والشعارات المنتجة المنطلقة في هذا العالم الساحر. 6 كيلومترات هي رحلتنا المتواصلة مع هذه الأسماء المميزة والمنطلقة، الباحثة عن هذا الإنجاز، الباحثة عن الشلفة، الباحثة عن هذا النصر المسائي المميز في هذا المهرجان الكبير والمميز. نتابع الشعارات، نتابع الأسماء اللامعة تنطلق هنا في هذا التحدي الكبير. نبدأ بعد المراكز ومع الصدارة مباشرة. أول الأسماء، أول الشعارات المتواجدة، أول الأسماء المميزة المنطلقة في هذا التحدي الكبير والمتواجدة هنا. العنود علي بن راشد بن علي آل سلعان المري يقدم لنا عطاءات العنود مع البداية، ينفرد في مقدمة هذا الشوط، بينما المركز الثاني أتابع الأسماء المنطلقة في هذا التحدي. تصل غزوين وحزام بن زيد بن محمد آل نديلة يتقدم مشاركا على المركز الرابع أو المركز الثاني. المركز الأول هنا شواهين محمد بن سعيد بن خويطر العمري هو من يحتل المقدمة، بينما المركز الثاني غزوين لحزام بن زيد بن محمد آل نديلة. بينما المركز الثالث أتابع حور القادمة والحاضرة بهذا التحدي. حور على المركز الثاني في هذه اللحظات. يصل شعار المشاغب بقيادة خالد بن محمد بن خالد العطية. بينما المركز الرابع أتابع بشاير وحمد بن محمد بن سالم الوهيبي هنا يتقدم مشاركا، ينطلق في هذا التحدي. أتابع المركز الخامس التي تسللت إلى المركز الرابع هنا القادم الديحة لسعيد بن عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الشهواني. يتابع الديحة التي تشارك في هذا الرمز الغالي، طامعة وطامحة لانتزاع الناموس ولانتزاع هذا الإنجاز المميز. هذه نتيجة مشاهدينا مستمعين الأفاضل للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المميزة التي تشارك في هذا التحدي الكبير. نتابع الأسماء، نتابع الشعارات المشاركة المتواجدة الباحثة عن الشلفة الفضية. هذا التحدي الكبير في هذا المهرجان المميز. نتابع هذا العالم الساحر والأسماء والشعارات المميزة التي لها صولات وجولات في هذه الرياضة العريقة. ولكن المشاغب بدأ بالمشاغبة من بدري، يعرف أشواط الرموز، يعرف خطف الشلف والخناجر. يتقدم شعار خالد بن محمد بن خالد العطية مع حور التي تنطلق وتسيطر على زمام الأمور، باحثة عن رمز غالي في هذا التحدي الكبير، رمز الإنتاج، هذه الشلفة الفضية الغالية لدى المشاركين. بينما المركز الثاني أتابع القادمة شواهين ومحمد بن سعيد بن خويطر العمري قادم من السلطنة يشارك في هذا التحدي، يريد أن يهدي السلامات إلى أهالي السلطنة. بينما المركز الثالث وصل الهادي بتحديات الديحة المنطلقة في هذا التحدي. سعيد بن عبد الهادي الشهواني يتقدم على المركز الثالث، يتواجد في عمق المنافسة. أتابع المركز الرابع القادم العنود وعلي بن راشد بن علي آل سلعان المري يتقدم مشاركا في هذا التحدي، متواجد في هذه المنافسة المميزة. المركز الخامس وصل شعار ممثل السلطنة الدائم هنا حمد بن محمد
محمد بن سالم الوهيبي مع بشاير، وبشاير الخير مع بشاير التي تحتل المرتبة الخامسة. هذه نتيجة للخمس الأسماء المميزة، للخمس نجوم المنطلقة المسيطرة على زمام الأمور وعلى دائرة النداء والإذاعة. نتابع أسماء خلف دائرة النداء لم يحن موعد وصولها وقدومها إلى دائرة الصراع والنزاع من أجل الشلفة الفضية، من أجل هذا الرمز الغالي، من أجل هذا الانتصار المميز، ومن أجل نقطة ثمينة في هذا المهرجان الكبير، مهرجان الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه. نتابع الأسماء، نتابع الشعارات المنتجة التي تملك هذه السلالات العريقة وتملك هذه الأصايل الفريدة من نوعها، تشارك بها في هذه الأشواط الرئيسية. بينما البداية معاك يا المشاغب يتابع ومهدي أعصابه، مروق بو خالد، مروق في هذا المساء المميز. الموقع كيلو وين متر يا مضمرين هي من تفصلنا عن الشلفة الفضية. وهناك حور ما زالت مع البداية تسيطر على زمام الأمور بمتابعة خالد بن محمد بن خالد العطية في مقدمة هذا الشوط. المشاغب والهادي والمدهش هنا في متابعة شيقة من أجل التحدي، من أجل الظفر بناموس هذا الشوط. ولكن حور ما زالت هي الغايدة. الديحة على المركز الثاني سعيد بن عبد الهادي الشهواني. ثالثا هنا تصل شواهين محمد بن سعيد بن خويطر العمري على المركز الثالث. ورابعا بن سلعان غادم بن سلعان مع العنود وعلي بن راشد بن علي السلعان المري يتقدم مشاركا، يتقدم منافسا على الشلفة الفضية. نتابع المركز الخامس، نتابع الأسماء المشاركة والمنطلقة في هذا التحدي. هناك برشا جبر بن ناصر بن راشد بن علي المقارح. هذه نتيجة للخمس نجوم، للخمس العمالقة المتواجدين الحاضرين في هذه المنافسة. 1200 متر يا مضمرين هو من يفصلنا عن خط النهاية وعن الشلفة بالانتظار. وحور مشاغب ما زالت في القيادة والريادة، ما زالت متزعمة مع الكيلومتر الأخير والخطير. خالد بن محمد بن خالد العطية المشاغب يتابع، المشاغب يراقب هذه المنافسة. بينما المركز الثاني الديحة والهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني. ولكن بن سلعان خطير بن سلعان مع العنود علي بن راشد بن علي آل سلعان المري على المركز الثاني. المركز الثالث شواهين محمد بن سعيد بن خويطر العمري على المركز الثالث. المركز الرابع أتابع هنا غزوين غادم شعار الوعب إحسان بن زيد بن محمد آل نديله. وأيضا أتابع برشا جبر بن ناصر بن راشد بن علي بن مقارح. معركة طاحنة من أجل الشلفة. الله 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 الله. حور ولكن العنود المشاغب وبن سلعان في منافسة شيقة من أجل الناموس. اللحظات الأخيرة، اللحظات الخطيرة. المشاغب بن سلعان علي بن راشد بن علي آل سلعان مع العنود. الشلفة بالانتظار، شلف الإنتاج. هنيئا لكم على هذا الإنتاج، هنيئا لكم على هذه الأصايل. الشلفة اللحظات الأخيرة. ترشيح مخرجنا محمد بن خزينة على عنود بن سلعان. العنود حور المشاغب العنود حور المشاغب. الله سلالة الفايز العريقة، سلالة الفايز الأصيلة تنخطف هذه الشلفة الغالية، الشلفة الفضية للإنتاج مع المشاغب محمد بن خالد العطية. حور مع اللحظات الأخيرة تصمد وتحقق هذا الانتصار. ماركة الفايز العريقة تنتزع الشلفة وتحقق هذا الانتصار المميز مع الوقت القاتل. تهانينا لخالد بن محمد بن خالد العطية وتهانينا للمشاغب محمد بن خالد العطية. هنيئا لك على هذا الانتاج المميز وترشيح الدعباء صالح الذي رشح حور لكي تنتزع الشلفة الفضية. حور هي من انتزعت الشلفة الفضية. المركز الثاني
وصلت العنود علي بن راشد بن علي ياسر العالم المري قدمت أداء متميز. المركز الثالث غزوين حزام بن زيد بن محمد آل نديلة. المركز الرابع ريهام حمد بن محمد بن جويل المري. المركز الخامس برشا جبر بن ناصر بن راشد بن علي بن مقارح المري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعتم معنا المنافسة والمعركة الطاحنة إلى خط النهاية بين أقوى المنتجين في هذا العالم الساحر، ولكن سلالة الفايز وماركة الفايز تفرض سيطرتها على ناموس هذا الشوط. 8 دقائق 58 ثانية 34 جزء من الثانية. تهاني ناموس لخالد بن محمد بن خالد العطية على فوز حور وتحقيق للشلفة الفضية للإنتاج مع ناموس هذا الشوط. تهانينا وألف مبروك. المركز الثاني جاءت العنود 8 دقائق 58 ثانية 58 جزء من الثانية. تهاني ناموس لعلي بن راشد بن علي ياسر العالم المري على فوز العنود في المركز الثاني. المركز الثالث غزوين 8 دقائق 59 ثانية 56 جزء من الثانية. تهاني ناموس لحسام بن زيد بن محمد آل نديلة المري على فوز غزوين في المركز الثالث. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار للمشاغب محمد بن خالد العطية الذي يملك هذه النوعيات الفريدة والأصيلة من نوعها، فكانت حور حاضرة متوجة بناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس. بسم الله نبدأ وعليه نتوكل ومنه نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. حفلنا الكريم نحن في يومنا الخامس من فعاليات هذا المهرجان الغالي، المهرجان السنوي المقام على سيف صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة الثاني حفظه الله ورعاه من كل شر ومكروه. لنبدأ مع انطلاقة الشوط السادس، شوط الخنجر الفضي الخاص للإنتاج والمنتجين مع شعارات أبناء القبائل أبناء مجلس التعاون. نحن نوعدكم بالمتعة مع سن الإجذاء. دعونا نرى ونروي معكم الأسماء الحاضرة والمتنافسة والمنطلقة والباحثة عن اختطاف الخنجر. الخنجر بدأت الأسماء، بدأ دفيف القلوب مع تحديات هذه الشعارات، مع تحديات هذه الأسماء القوية المشاركة والباحثة عن اختطاف الرمز. لنبدأ يا أبو سعيد مع موفق على المركز الأول. نتمنى التوفيق لجميع الإخوان المشاركين بتحديات شوطنا المنطلق. موفق على المركز الأول محمد بن تويمة العريض يقدم لنا موفق مع تحديات البداية. المركز الثاني يحضر السمع، يا مرحبا بالسمع ويا مرحبا بهذا الشعار. يتواجد السمع ويتقدم شعار المشاغب محمد بن خالد العطية ليقدم لنا العطية عطاءات هذا الشعار، ويقدم لنا هذا البطل المتواجد على المركز الثاني. المركز الثالث نتابع تقدم واثنان. جابر بن بخيت بن ثويني الجربوعي يقدم لنا شعار الخطير المثير الحاضر مع المركز الثالث. المركز الرابع دعونا نرى القادم مغادر، يحضر مغادر لتحضر المغامرة مع تحديات شعار الزقيبة. عبد الله بن راشد بن محمد الزقيبة المري على المركز الرابع. المركز الخامس يتقدم بشار علي بن راشد بن سعيد آل بريس المري مع خامس الأسماء ومع ختام نداء الأول للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة. لنعود إلى البداية، لنعود إلى الذي بدأت تسمح أموره بهذه اللحظات. من بدأ يقدم لنا الأداء المثير غائدا للأسماء متواجدا مع الصدارة والمقدمة، يحمل لنا هذا الشعار الذي تابعناه قبل لحظات مع حور من خطفت الشلفة ليحضر معنا ويتقدم السمع على المركز الأول ليكرر السيناريو الذي تابعناه وشاهدناه في مهرجان المؤسس حينما قدم لنا الحماس وقدم لنا الأداء الكبير وأهدى جماهيره بالخنجر الفضي ليقدم لنا انطلاقاته المثيرة مع البداية. باحث
باحثا عن الخنجر الثاني في هذا الموسم الحافل بالإنجازات وبالتحديات. السمح تعود الملكية لمحمد بن خالد العطية مع المركز الأول. المركز الثاني من يرافق السمح جنبا بجنب يحضر معنا واثنان يا واثنان من الأسماء الخطيرة. يبدو بأن الخنجر حاير طاير ما بين واثنان وما بين السمح، ما بين شعار بن ثويني وشعار العطية مع المركز الأول والثاني. لو كان إنني أرى شعار غادم بكل قوة وكأني أسمع أيضا مبلش يقول أنا من الأسماء الخطيرة. يا لبلشتكم من مبلش القادم مع المركز الثالث مع انتصاف المسيفة مع انتصاف المسيرة ومع انتصاف الكيلوات المتبقية ليحضر مبلش على المركز الثالث. حمد بن محمد بن نايفة الهاجري على المركز الثالث. المركز الرابع مغادر ومحمد عبد الله بن راشد بن محمد الزقيبة. المركز الخامس يتقدم موفق محمد بن تويم بن متعب آل عريض مع المركز الخامس. الخنجر يا جماعة، الخنجر الفضي ينتظر بطل هذا الشوط، ينتظر المتوج. الله يا وذنان يسيطر بهذه اللحظات على أرضية هذا الميدان بانطلاقة شعار بن ثويني لا يرضى بالمركز الثاني، لا يرضى إلا بالمركز الأول. إما المركز الأول ولا فلا، إما الخنجر الفضي ولا فلا. يا بن ثويني يقدم لنا انطلاقة واثنان على المركز الأول. جابر بن بخيت بن ثويني الجربوعي مع المركز الأول. المركز الثاني صاحب اللقب في مهرجان المؤسس يحضر على المركز الثاني، يراقب الأوضاع، يستطلع أيضا أمور ومجريات هذا الشوط. السمح المركز الثاني، السمح يحضر شعار محمد بن خالد العطية. المركز الثالث بن نايفة الرجل الخطير، الرجل المثير، مالك الانتاج المميز يحضر بانتاجه مع مبلش على المركز الثالث ليقدم لنا مبلش حمد بن محمد بن نايفة الهاجري. والمركز الرابع نتابع مغادر على رابع المراكز عبد الله بن راشد بن محمد الزقيبة المري. خامس الأسماء، خامس التحديات، غادم الفايز، غادم العطية ليقدم لنا خليفة بن عبد الله بن علي العطية شعاره، وكذلك الدهن واصل بشعاره مع تقدم وصول وانطلاقة هذا الشعار غزيلان محمد بن سعيد بن الدهن المري، وكذلك الوصول بن فراج الحاكم يصل بهذه اللحظات. محسن بن علي بن مبارك بن فراج مالك الجذابة يحضر بهذه اللحظات. لكن الرمز يا جماعة بدأت الخطورة، بدأت الإثارة، بدأت التحديات. 1200 الله يا وذنان المسيطر، وذنان المتميز حتى هذه اللحظات مع مركز التميز مع المركز الأول مع انطلاقة البداية. وذنان لجابر بن بخيت بن ثويني على المركز الأول يفتتح مجريات الكيلومتر الأخير. يا بن ثويني السمح قادم، العطية على المركز الثاني، والخنجر وين يا جماعة؟ ما زال حاير طاير ما بين الأسماء. السمح محمد بن خالد العطية المركز الثالث. القادم الفايز خليفة بن عبد الله بن علي العطية بن نايفة مع مبلش على المركز الثالث. المركز الرابع الواصل بهذه اللحظات شعار الشهواني الهادي وصل بهذه اللحظات بن الدهن خامسا، لكن نحو البداية نحو المركز الأول. الفايز لكن شوف المركز الخامس ظبيان بن نديلة غادم بهذه اللحظات يقدم العروض المميزة. زيد من السرعة يا زيد الرمز ما زال مع البداية، ما زال مع الفايز. فاز الفايز حتى هذه اللحظات. الخنجر الفضي منصور بن عبد الله هو المنصور حتى هذه اللحظات، منصور بإذن الله مع الخنجر خليفة
خليفة بن عبد الله بن علي العطية. سلالة الفايز، سلالة الفايز تثبت الوجود في هذا المساء في شوط الإنتاج والمنتجين بعدما فازت حور. يفوز الفايز، يفوز الفايز، ماركة الفايز، ماركة الفايز لابد أن تفوز، لابد أن تختطف الرموز. الثاني والتبريكات لخليفة بن عبد الله بن علي عبد الله العطية على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني وصل مرحب لمحسن بن عبيد بن راشد آل فهيد المري. المركز الثالث كان الوصول من قبل مبلش حمد بن محمد بن نايفة مع الثالث. المركز الرابع وصل ظبيان لزيد بن محسن بن نديل المركز الخامس. كان الوصول من قبل وثنان بجابر بن بخيت بن ثويني. إذا شاهدنا حفلنا الكريم شوط قوي بالمنافسة، قوي بحضور الأسماء القوية وتبديلات المراكز والمنافسة التي شاهدناها من قبل شوطنا السادس شوط الخنجر الفضي. وكان الناموس حليف للفايز من فاز وتوج بهذه الانطلاق. وسلالة الفايز لابد أن يكون لها الحضور المميز. وين التوقيت يا الفايز؟ اتحطم التوقيت، اتحطم التوقيت. وينك يا بن متلع؟ احفروه وادفنوه. هذا التوقيت 8 دقائق 56 جزء من الثانية، أفضل توقيت أو 22 جزء من الثانية، أفضل توقيت زمني مع عامل الأجواء الذي نتابعها ونشاهدها على أرضية ميدان الشحانية. وسلالة الفايز المملوك لإنتاج أم الزبار. الثاني والتبريكات نزف الخليفة بن عبد الله العطية على هذا الفوز المستحق. بن بعيران وصل على المركز الثاني 9 دقائق جزء واحدة 37 جزء من الثانية. الثاني التبريكات لمحسن بن عبيد بن راشد بن بعيران. المركز الثالث وصل مبلش 9 دقائق جزء واحد 89 جزء من الثانية. الثاني والتبريكات لحمد بن محمد بن نايفة. إذا فاز الفايز وسلام الفايز، سلام سلام التوقيت الزمني. وسلالة الفايز لابد أن يكون لها الحضور المميز في مثل هذا المساء مع أشواط الرموز. شوط جديد ينطلق والزميل مسعود الحريري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام، انطلق الشوط السابع، والشوط السابع هو مخصص للعمانيات، للبكار العمانيات. وجائزة هذا الشوط مرسيدس للفائز بالمركز الأول، 450 للفائز بالمركز الأول. والجوائز ما بعد المرسيدس للعشر المراكز الأولى. نتابع وإياكم في هذه اللحظات انطلاقة هذا الشوط واندفاعة هذا الشوط. نتابع المراكز الأولى المتقدمة. هناك نسايم على المركز الأول على المقدمة، لهجن السيلية على المركز الأول. بينما المركز الثاني نتابع قدوم من هملولة لهجن السيلية على المركز الثاني. المركز الثالث نتابع الذيبة لهزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري على المركز الثالث. المركز الرابع الوصول في هذه اللحظات من تصلنا هنا اللي هي سمحة لناصر بن صباح بن سيف الماجد النعيمي مع المركز الرابع في هذه اللحظات. المركز الخامس نتابع في هذه اللحظات صبر لحمد بن محمد بن راشد المقارح على المركز الخامس. ولكن هنا التدخل من صوغة لمحمد بن راشد بن هادي بن علي القرح على المركز الخامس في هذه النداء. نتابع وإياكم ونعود إلى مقدمة الشوط، إلى هجن السيلية اللي مسيطرة على المقدمة على شوط المرسيدس، شوط العمانيات. يا سلام يا سلام يا هذا الشوط وهذا التحدي مع المنافسة ومنافسة العمانيات. يا سلام المركز الأول المقدمة مع نسايم العيدة. يا سلام على المركز الأول على المقدمة في هذه اللحظات. اللورد عبد الله بن سعيد العيدة هنا مع المقدمة مع الصدارة ومع نسايم. المركز الثاني نتابع هملولة لهجن السيلية. ولكن نرى في هذه اللحظات الذيبة لهزاع بن عجلان
بن مبارك المظفري الهاجري على المركز الثاني يغير في هذه اللحظات المركز الرابع. نتابع سمحة لناصر بن صباح بن سيف الماجد النعيمي على المركز الرابع في هذه اللحظات. المركز الخامس صوغة لمحمد بن راشد بن هادي القرح على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، وما خلف الخمس المراكز من أسماء قادمة، ولكن انحصر النداء على الخمس المتقدمة في موقع واحد هنا في مقدمة الشوط في هذه اللحظات هناك. ولكن نشاهد القدوم إلى المقدمة إلى الصدارة مع نسايم، ولكن الذيبة قادمة لا محالة. الذيبة عينها على المرسيدس في هذا الشوط. الله يا الذيبة لهزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري على المقدمة، ولكن نسايم العيدة نسايم على المركز الأول على المقدمة. ولكن شوفوا اللي تسللت من الجانب الأيمن سمحة يا سلام يا سمحة لناصر بن صباح بن سيف الماجد النعيمي. بدأت تنطلق من الجانب الأيمن، بدأت تتسلل أيضا تسلل من أيضا ناعم من الجانب الأيمن. الله على المقدمة بدأت تنطلق في هذه اللحظات المركز الرابع. نتابع صوغة لمحمد بن راشد بن هادي بن علي القرح. المركز الخامس هملولة لهجن السيلية نتابعها بالمركز الخامس. وبهذا الانطلاق نعود إلى المقدمة وإلى الصدارة مع انتصاف المسافة. ويلا يا راعي سمحة وركز بانطلاقتها واندفاعاتها في مقدمة الشوط شوط مرسيدس، شوط ثمين، شوط العمانيات في مقدمة الشوط. سمحة عصاها في بطانها وداها وتميزها وانطلاقتها مع المركز الأول مع الصدارة. سمحة يا سمحة على المقدمة. نتابع سمحة اللي في المركز الأول، ولكن نتابع المركز الثاني في هذه اللحظات. نشاهد قدوم وعودة مرة أخرى من نسايم. بدأت في هذه اللحظات على المركز الثاني نسايم لهجن السيلية قادمة مع المركز الثاني منطلقة في هذه اللحظات. المركز الثالث الذيبة لهزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري مع المركز الثالث. المركز الرابع بدأت تعود هملولة لهجن السيلية. يا سلام شوفوا اللي قادمة، شوفوا اللي مرت مرور الكرام. الهدة وانهدت الهدة لسعد بن سعيد الرفادة قادم بكل قوة. بوسعيد قادم هناك من الجانب الأيمن بدأ يتسلل مع الهدة والمرسيدس بالانتظار. الله يا سلام شوط العمانيات في هذه اللحظات. نتابع هذه الأسماء. شوفوا الموقع، شوفوا الصراع على المقدمة منذ انطلاقة هذا الشوط، وهنا تبادل مراكز وانتو على الصدارة. وإندل يدل على التنافس الشرس على المقدمة على الصدارة. نتابع القدوم هنا في هذه اللحظات مع الهدة ومع سمحة. ولكن الله هنا في هذه اللحظات نتابع المقدمة ونتابع المركز الأول في هذه اللحظات. هنا سمحة على المقدمة، وهناك من الجانب الأيمن اللي هي هملولة أيضا هناك قادمة. ولكن نرى في هذه اللحظات الهدة لسعد بن سعيد الرفادة في هذه اللحظات في هذا الأداء وهذا المقدمة. يا سلام على هذا الأداء. هناك شوط العمانيات هجن المواطنين. يا سلام هجن الدار هجن الوطن. يا سلام لمن المرسيدس في هذا المساء. شوف المقدمة، شوف الرفادة. يا سلام يا ابو سعيد ذكريات العم عامر بن سعد الرفادة. وهنا نشاهدك ايضا في هذه اللحظات مع 1500 متر الاخيرة. يا سلام يا هذه المقدمة. الهدة لسعد بن سعيد الرفادة على المركز الاول على المقدمة على الصدارة. هنا في هذه اللحظات احد تلاميذ الرسمي. يا سلام على المقدمة على الصدارة. نتابع المركز الثاني. نسايم لهجن السيلية على المركز الثاني. المركز الثالث نتابع هملولة لهجن السيلية. المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات
المركز الرابع اللي هي الذيبة قادمة. هناك اللي هي صبر لحمد بن محمد بن راشد المقارح قادم في هذه اللحظات. المركز الخامس في هذه اللحظات. نتابع قدوم من اللي قادمة. هناك أيضا صبر قادمة لحمد بن محمد بن راشد بن مقارح. المركز الخامس وقدوم من وزن حمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي. ولكن نعود إلى المقدمة، إلى الصراع مع 800 متر الأخيرة. المرسيدس بالانتظار. الله يا العيدة والرفادة على المقدمة. وشوفوا اللي قادمة، شوفوا اللي تسللت من الجانب الأيمن. شوفوا اللي قادمة. الله يا سلام، بدأت تتسلل اللي هي صبر لحمد بن محمد بن راشد المقارح. يا سلام يا بن مقارح ركز هنا. شعار الخزعليات أيضا شعار الخزعليات قادم في هذه اللحظات. ولكن الذيبة قادمة. ولكن الله يا هذا الشوط شوفوا نسايم. ولكن هنا الذيبة أحمد بن خليفة بن عبد الله العطية على المركز الثاني. الله. ولكن العيدة مساءك ورد يا أبو سعيد، مساءك ورد يا اللورد. سلام وتحية واحترام لعبد الله بن سعيد العيدة على هذا الناموس الغالي. سلام يا المرسيدس. شوط العمانيات والمرسيدس 450. سلام وتحية واحترام لشعار العيدة وهجن السيلية مع نسايم تهانينا. والناموس المركز الثاني اللي وصلتنا الذيبة لأحمد بن خليفة بن عبد الله العطية. المركز الثالث اللي هي ملازيم لعبد الله بن حزام بن راشد بن قرح. المركز الرابع هملولة لهجن السيلية. المركز الخامس بغداد لعلي بن حمد بن جابر بن سعيد بن دجران المري. يا سلام يا هذا الشوط، شوط المرسيدس مع العيدة انتزع الناموس بكل فوز وجدارة. سلام وتحية يا ابو سعيد، سلام على هذا الناموس الغالي. سلام يا نسايم، سلام. 9 دقائق 3 ثواني 76 جزء من الثانية. تهانينا لعبد الله بن سعيد العيدة ولهجن السيلية التي ايضا هنا ايضا تحقق هذا الناموس المسائي. المركز الثاني وصلت الذيبة توقيتها 9 دقائق 5 ثواني 66 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك الذيبة أحمد بن خليفة بن عبد الله العطية. تهانينا والناموس. المركز الثالث وصلتنا ملازيم توقيتها 9 دقائق 5 ثواني 70 جزء من الثانية. تهانينا لعبد الله بن حزام بن راشد بن عبد الله بن قرح المري. للقعدان العمانيات في تحديات هذا اليوم الخاصة لسن الإجذاع، سن الإبداع والتحدي ضمن مهرجان الأمير الوالد. ينطلق هذا الشوط وجائزة هذا الشوط تاهو ستيشن تنتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع مقدمة هذا الشوط الشامخ للسيد خميس بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي يتقدم على أول المراكز، بينما المركز الثاني نتابع القادم في هذه اللحظات والمنطلق. مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأفاضل، نتابع الأسماء والشعارات المشاركة ضمن هذا المهرجان الكبير، كما نتابع عبر قناة الريان الفضائية في الكادر الأعلى والكادر الأسفل أسماء مشاركة ومنطلقة وباحثة بناموس هذا الشوط. نتابع المركز الثاني مخرجنا العزيز. المركز الثاني في هذه اللحظات التقدم شاهين للسيد علي بن عبد الهادي بن علي المري يتواجد في المركز الثاني، بينما المركز الثالث نجد في هذه اللحظات التواجد والانطلاق مشاهدينا الأعزاء من قبل لصاحب المركز الثالث في هذا التحدي الكبير والرائع، الشعار العنابي القادم من الصفوف الخلفية ليعلن التواجد والانطلاق على مستوى المركز الثالث في هذا التحدي الكبير في أشواط العمانيات، في تحديات هذه الفئة المميزة. أشواط هنا سن الإجذاع، سن الإبداع والتحدي والإثارة على أرضية ميدان الشحانية. نتابع المركز الثالث القادم في هذه اللحظة والمنطلق مشاهدينا الكرام. مخوف وشعار بن رشدان
سعيد بن عبيد بن سعيد بن رشدان المري يتواجد في المركز الثالث، بينما المركز الرابع أتابع بيضان عبد الله بن محسن بن راشد بن محسن بن ديلة المري يتقدم في المركز الرابع. ناخذ المركز الخامس، يصل شعار الشنجل القادم بتحديات الناوي، ناوي على نية الشنجل في هذا الشوط الكبير. محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل المري يتواجد في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى. ونعود بحضراتكم إلى البداية، إلى الشامخ. الشامخ يشمخ في الصدارة، يشمخ في المقدمة، يتواجد في هذا الانطلاق الكبير الشامخ بشعار خميس بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي، يتواجد في البداية، يتواجد في هذا الانطلاق الكبير، يبحث عن ناموس مميز. بينما المركز الثاني شاهين علي بن عبد الهادي بن علي المشروم المري يتواجد مع ثاني المراكز. المركز الثالث بيضان يتواجد وينطلق بشعار بن ديلة عبد الله بن محسن بن راشد بن محسن بن ديلة المري يتواجد. وهنا شعار الشنجل بدأ يتسلل مشاهدينا الكرام، وكذلك الشعارات القادمة. أتابع مرحب عبد العزيز بن كردي بن طالب المنخس المري. وهنا أيضا مشاهدي الأعزاء مهول لهزاع بن عجلان بن مبارك الهاجري يتواجد مشاهدين الأعزاء في دائرة النداء. هذه المراكز الخمسة الأولى مع دخول أسماء جديدة منذ اندفاع هذا الشوط، ولكن نعود مع انتصاف المسافة. قطعنا 3 كيلومترات من عمر هذا الشوط، ويتبقى 3 كيلومترات أخرى عن تحدي جديد، عن ظهور أسماء جديدة. ولكن أتابع الله يا البداية، الله يا شعار بن مشروم يتواجد مع شاهين علي بن عبد الهادي بن علي بن مشروم المري يتواجد على الانطلاق. ولكن هنا شعار المريخي مع الشامخ خميس بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي يتواجد في الانطلاق الأول، في التحدي الأول. ولكن القادم مهول في المركز الثالث، مهول لهزاع بن عجلان بن مبارك الهاجري يتواجد في 3 المراكز. بينما المركز الرابع يتدخل شعار السبيعي بمتابعة الداب. هنا مشاهدينا الكرام يصل شاهين في هذه اللحظة أحمد بن علي بن راشد بن عبد الله السبيعي يتواجد في المركز الرابع. بينما المركز الخامس بيضان لعبد الله بن محسن بن راشد بن ديلة المري على خامس المراكز. هكذا مشاهدينا الأعزاء هي المراكز الخمسة الأولى. الفايف ستار على الصدارة والسيارة بالانتظار. تاهو ستيشن ينتظر الفائز بالمركز الأول عند خط النهاية ومادة الزعفران. هنا نتابع الأسماء المنطلقة. الشامخ على البداية، الشامخ على المقدمة، خميس بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي يتربع على عرش الصدارة. لايحة 2 كيلومترات يا مضمرين يا متابعين هذه الرياضة. نصل مع لايحة 2 كيلومترات الأخيرة الفاصلة عن خط النهاية. ولكن القادم مهول لهزاع بن عجلان بن مبارك الهاجري يتقدم في المركز الثاني. بينما المركز الثالث شاهين للسيد علي بن عبد الهادي بن علي بن مشروم المري يقدم لنا شاهين في المركز الثالث. القادم على رابع المراكز وصل شاهين أحمد بن علي بن راشد العبد الله السبيعي. وخامس التحديات بيضان بن ديلة عبد الله بن محسن بن راشد بن محسن بن ديلة المري يتقدم في المركز الخامس. هكذا مشاهدينا الأعزاء هي المراكز الخمسة الأولى. لايحة كيلو ونصف الكيلو المنعطف الأخير والاتجاه المستقيم إلى خط النهاية. نعود إلى المقدمة لنتابع التحدي. الله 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 الله، أتابع الصدارة، أتابع الشامخ. اشمخ يا الشامخ إلى الأمتار الأخيرة إلى هذا التحدي الكبير. الشامخ مع البداية خميس بن محمد بن خميس بن عويضة
المريخي يتواجد في المقدمة، ولكن القادم شاهين علي بن عبد الهادي بن مشروم المري يريد أن ينتزع هذا الناموس، وكذلك القدوم الخطير. وتابع بيضان عبد الله بن محسن بن راشد بن محسن بن ديلة المري يتقدم في المركز الثالث. المركز الرابع وتابع الدخول المميز من قبل شاهين أحمد بن علي بن راشد آل عبد الله السبيعي، ولكن نعود الله يا المقدمة، الله يا الصدارة، ما شاء الله تبارك الرحمن على هذا الأداء الكبير اللي يقدمه الشامخ مع أجواء الكيلو المتر الأخير. 700 متر الخطيرة، 700 متر الخطيرة. نتابع التحدي مع الشامخ. الشامخ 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 اشمخ يا الشامخ مع الأمتار الأخيرة. أرى الشعارات قادمة بكل قوة، ولكن الشامخ خميس بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي يغادر بناموس هذا الشوط. هذا هو الشامخ مشاهدي الأعزاء، واللي يتابعه محمد بن سعود الهاشمي يتابع الشامخ في عملية تضمير. مشكور يا الشامخ، مشكور يا الشامخ على هذا الأداء الكبير. وهالي روضة راشد يتابعون هذا الانطلاق مع الشامخ. تهانينا والناموس على هذا الفوز المميز بدون أي منافس ومنازع على الإطلاق. تهانينا وألف مبروك لمالك الشامخ خميس بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي. تهانينا وألف مبروك على هذا الفوز وحصول الشامخ على السيارة. المركز الثاني، المركز الثاني جاء في مشاهدينا الكرام شاهين لأحمد بن علي بن راشد آل عبد الله السبيعي. المركز الثالث مرحب لعبد العزيز بن كردي بن طالب المنخس المري. المركز الرابع بيضان لعبد الله بن محسن بن راشد بن ديله المري. وخامس المراكز جاء في مشاهدينا الكرام الواعي لمحمد بن خالد بن عبد الله العطية. إذا مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس لمالك الشامخ على هذا الفوز والانتصار في الأمتار الأخيرة، يحقق المركز الأول. تهانينا والناموس لمالكه خميس بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي، والتهنئة لمحمد الهاشمي من تابع في عملية التضمير. المركز الأول والتوقيت الزمني 8 دقائق 56 ثانية 52 جزء من الثانية هو توقيت الشامخ صاحب المركز الأول وصاحب السيارة في هذا الشوط. المركز الثاني جاء فيه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الافاضل شاهين احمد بن علي بن راشد آل عبد الله السبيعي، والتوقيت الزمني 9 دقائق 3 ثواني 97 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث حل فيه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الافاضل. المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الاعزاء من قبل شعار عبد العزيز بن كردي بن طالب النخس المري مع مرحب 9 دقائق 12 ثانية 56 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله مساكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه في هذا المساء عبر هذا المهرجان، مهرجان الامير الوالد وسن الجذاع وشعارات ابناء القبائل. وعلى بركه الله ينطلق الشوط التاسع الخاص للبكار من مسافه 6 كيلومترات. نسير مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة. نبدأ بعد المراكز والبداية برهان سالم بن عامر بن راشد المدهوشي يقدم لنا برهان على البداية. أبناء السلطنة يتقدمون ويقدمون لنا برهان. ثاني الأسماء وصلت القادمة والمنطلقة المباركية بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يتقدم مع المباركية على ثاني الانطلاقات. ثالث الأسماء وثالث الشعارات مشاهدينا متابعينا الأعزاء. الاسم القادم
والمنطلق. وصل شعار بن جبران يتقدم مع الشاهينية سالم بن هضبان بن حمد بن سعيد الفسل. أو ثالثا وصلت أمواج سالم بن حمد بن سالم النابت المري يقدم لنا أمواج. رابع الأسماء وصل الاسم القادم والمنطلق الداودية علي بن طينان بن عايض العذبة المري مع الداودية. خامس المراكز وصلت شموخ حمد بن سهيل بن عبد الهادي بن حفار المري مع خامس المراكز. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المنطلقة. ونعود مع البداية مع برهان تتقدم مع المدهش سالم بن عامر بن راشد المدهوشي. أبناء السلطنة يقدمون ويحضرون في هذا المساء وفي هذا الشوط. وأيضا قدمت الداودية على ثاني الأسماء علي بن طينان بن عايض العذبة يحضر مع هذا الاسم المميز مع الداودية علي بن طينان بن عايض العذبة. وثالث المراكز شعار الأنيق وصل شعار المسند مع المباركية ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. ورابع الأسماء وصلت شموخ حمد بن سهيل بن عبد الهادي بن حفار يقدم لنا شموخ من تسللت إلى ثالث الأسماء وثالث الشعارات. خامس المراكز وصلت أمواج سالم بن حمد بن سالم النابت المري يقدم لنا أمواج شعار بن سعد يحضر مع أمواج على خامس الأسماء وتسللت إلى رابع المراكز. هكذا هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية الناقل الأحداث وتحديات ومنافسات هذا المساء. نتعدى منتصف المسافة 3 كيلومترات تنقضي ويتبقى لنا 3 كيلومترات أخيرة وخطيرة. والمدهوشي على البداية على رأس حربة هذا الشوط مع برهان مع البداية. سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي يقدم لنا برهان. ثاني الانطلاقات هنا بن طينان يقدم لنا الداودية علي بن طينان بن عايض العذبة المري مع ثاني الأسماء. ثالث المراكز وصلت القادمة والمنطلقة وأول نداء لهملولة خالد بن سعيد بن محمد آلف هيدا يقدم لنا هملولة. ورابع المراكز القادمة من الجانب الآخر أمواج سالم بن حمد بن سالم النابت المري. وخامس المراكز شعار بن حفار يتقدم مع شموخ حمد بن سهيل بن عبد الهادي بن حفار مع خامس الأسماء وخامس الشعارات. ها هي النتيجة للخمسة المراكز المتقدمة. وأرى أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة نترقبها في الأمتار. هناك في الكادر التحتي تنطلق وتندفع من أجل الفوز ومن أجل الانتصار. ولكن المدهوشي أبناء السلطنة على البداية هناك يخردون خارج السرب مع برهان يا برهان. سالم بن عامر بن راشد المدهوشي المدهش يحضر وينطلق في هذا الانطلاق المميز. ثانيا خادم الداودية علي بن طينان بن عايض العذبة المري يقدم لنا الداودية. وثالث المراكز شعار آلف هيدا خادم مع هملولة خالد بن سعيد بن محمد آلف هيدا المري يقدم لنا هملولة. رابع المراكز وصلت القادمة أمواج سالم بن حمد بن سالم النابت المري يقدم أمواج على رابع المراكز. خامس الأسماء الطيارة وأول نداء للطيارة هجن السالية قادمة من الصفوف الخلفية لأجل الفوز ولأجل الانتصار. ولكن نيسان بترول ستيشن عند خط النهاية مشاهدينا متابعينا الأعزاء. برهان على المقدمة
سالم بن عامر بن راشد المدهوشي من بداية الانطلاق حتى هذه اللحظات. الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير، تستفتح أبوابه. برهان ومتجه إلى الفوز وإلى الانتصار. أبناء السلطنة مع المقدمة سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي، وأيضا الداودية قادمة علي بن طينان بن عايض العذبة المري. وثالث المراكز وصلت هملولة خالد بن سعيد بن محمد آل فهيدة يقدم لنا هملولة مع ثالث المراكز. قادمة الطيارة هجن السيلية تحضر مع الطيارة مع رابع المراكز. خامس الأسماء ولكن أعود مع البداية. أول المراكز برهان سالم بن عامر بن راشد بن سعيد المدهوشي. قادمة هملولة خالد بن سعيد بن محمد آل فهيدة المري. وثالث الأسماء الطيارة بشعار هجن السيلية، ولكن برهان المدهوشي مع المقدمة. ولكن قادمة هملولة خالد بن سعيد بن محمد آل فهيدة. النيسان بترول ستيشن عند خط النهاية. الله يا هملولة، غيرت هملولة وانطلقت إلى البداية، إلى الفوز، إلى الانتصار. خالد بن سعيد بن محمد آل فهيدة المري. خالد يا خالد، تهانينا والناموس لمالك هملولة خالد بن سعيد بن محمد آل فهيدة على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني الأسماء وصلت الطيارة هجن السيلية. ثالث المراكز داهية بشعار محمد بن ناصر بن شافي القحطاني. ورابع المراكز الداودية بشعار علي بن طينان بن عايض العذبة. وخامس المراكز عناد بشعار خليفة بن حمد بن خليفة العطية. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، هكذا هي النتيجة للخمس المراكز المتقدمة. تهانينا والناموس لمالك هملولة خالد بن سعيد بن محمد آل فهيدة المري على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. التوقيت الزمني ولحظة وصولها إلى خط النهاية 9 دقائق بدون أي ثواني 25 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لمالك هملولة خالد بن سعيد بن محمد آل فهيدة. وثاني الأسماء وصلت الطيارة بشعار هجن السيلية. التوقيت الزمني 9 دقائق ثانية 38 جزءا من الثانية. فتهانينا والناموس لهجن السيلية. وثالث الأسماء وصلت داهية والتوقيت الزمني أتت داهية مشاهدينا متابعينا الأعزاء بشعار محمد بن ناصر بن شافي القحطاني. والتوقيت الزمني 9 دقائق 5 ثواني 94 جزءا من الثانية. فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام، نحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. لا زالت أشواطنا مستمرة في هذه الأمسية المميزة على ميدان الشحانية لسباقات الهجن، لنتابع مع حضراتكم منافسات وتحديات مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه في هذا المساء الذي يجمعنا مع انطلاقات سن الإذاعة، سن الإبداع والإمتاع، ومع شعارات أبناء الخبائل. ينطلق على بركة الله وتوفيقه الشوط العاشر من أشواطنا في هذه الأمسية. جائزة هذا الشوط شيفروليه تاهو ستيشن، مقدمة في تحديات هذا المسار الذي يحمل لنا انطلاقة القعدان. ومع سن الإذاعة نتابع على مدار 6 كيلومترات هذا
هذه المنافسات المميزة مع شعارات أبناء القبائل. نبدأ مباشرة بالتعرف على الخمس الأسماء المتقدمة في هذا الشوط، بداية مع لفان في مقدمة الشوط السعيد بن عبيد بن سعيد بن رشدان من يقدم شعاره، ويقدم لفان في المركز الأول والصدارة الأولى. يليه على ثاني المراكز بشاش يتقدم في مسار الشوط بشعار راشد بن عبد الله بن علي بن حمد آل فهيد، يقدم شعاره وتحدياته ويقدم بشاش على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز وصل موفق في هذه اللحظة راشد بن ملحان بن راشد بن حبيب المري من يقدم موفق في مسار الشوط. تمنياتنا بالتوفيق للجميع يا راعي موفق. وفي المركز الرابع يتقدم في هذه اللحظات شعار سالم بن حمد بن محمد بن بخيت بن هديب، يقدم الحيال على المركز الرابع. وغير إلى ثالث المراكز، ناخذ المركز الخامس أو تابع الاسم المتقدم. وصل صوغان في هذه اللحظة، يتقدم صوغان وليد بن محمد بن إبراهيم السيد، يسير بتحدياته مع صوغان على المركز الخامس. هذه الخمس المراكز المتقدمة، الخمس الأسماء المندفعة في هذا الشوط مع تحديات البداية. ولكن خلف دائرة الندى أسماء قادمة، تحديات أيضا من شعارات مشاركة في هذا الشوط في هذه الأمسية الجميلة على ميدان الشحانية لسباقات الهجن ضمن فعاليات مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه. نسير مع تحديات عاشر الأشواط ومع انطلاقة القعدان مع سن الإذاعة، عودة إلى البداية وإلى المقدمة إلى صدارة الشوط إلى المركز الأول والزعامة. لفان في المقدمة، لفان يسير هناك بتحديات بن رشدان السعيد بن عبيد بن سعيد بن رشدان، يقدم لنا لفان في المركز الأول ويدفع بلفان على قمة هذا الشوط. بينما المركز الثاني أو تابع في ثاني المراكز بشاش يتقدم في هذا الأداء الجميل، بدأ يزيد من سرعته مبكرا لراشد بن عبد الله بن علي بن حمد آل فهيد، يتقدم هناك في هذا الأداء الجميل، ينطلق على المركز الثاني. ولكن أتابع الاسم المتدخل في هذه اللحظة، أشوف التقدم من سكر. يا سلام على الأداء الجميل من سكر. راشد بن علي بن راشد العبد الله السبيعي يتقدم مع سكر على المركز الثاني مع تحديات هذا الشوط مع انتصاف المسافة. بشاش تراجع في المركز الثالث. وفي المركز الرابع الحيال يتقدم في هذا الشوط بشعار سالم بن حمد بن محمد بن هديب، يسير مع تحديات هذا المسار الجميل. وفي المركز الخامس وصلنا مع خامس المراكز مع موفق في المركز الخامس راشد بن ملحان بن راشد بن حبيب المري، يتقدم على مستوى المركز الخامس في تحديات هذا الشوط في هذه الأمسية، في تحديات ولا أجمل، في منافسات ولا أروع على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن. نتابع معكم مشاهدينا الأعزاء هذه الإثارة وهذه الأجواء الرياضية التراثية المميزة على أرضية الميدان مع شعارات أبناء القبائل في أغلى الأماسي هنا من أماسي مهرجان الأمير الوالد. عودة إلى البداية إلى مقدمة الشوط إلى المركز الأول مع لفان مع شعار بن رشدان الذي يسيطر حتى هذه اللحظة، يسيطر حتى هذه اللحظات على مجريات الشوط بآمال أيضا وطموحات أهالي الكرعان. الحاضر بن رشدان ليقدم شعار ويقدم لفان في المركز الأول والصدارة الأولى. السعيد بن عبيد بن رشدان يسير بتحديات القمة، ولكن حذاري من سكر. شوف سكر في مركز الوصافة يتقدم رويدا للوصول إلى مركز صدارة الشوط في هذا الأداء الجميل. هذا هو سكر يحمل شعار راشد بن علي بن راشد آل عبد الله السبيعي، قادم على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز شوف الوصول والتقدم من بشاش هو الآخر
الآخر يطمع ليكون بطلا ونجما لهذا الشوط. راشد بن عبد الله بن علي بن حمد آل فهيد يتقدم على المركز الثالث. في المركز الرابع وتابع الاسم المتقدم، بدأ التقدم هناك من موفق راشد بن ملحام بن راشد بن حبيب المري، يسير بتحدياته مع موفق واخذ المركز الرابع. المركز الخامس في خامس المراكز، اشوف الاسم القادم في هذه اللحظات، وصل عقاب محمد بن سالم بن محمد بن هوبش المري يتقدم على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمسة الاسماء المتقدمة، للخمسة الاسماء المذاعة مع الفايف ستار. عودة الى مقدمة الشوط، الى المركز الاول، الى الصدارة الاولى. لنتابع البداية 1200 عن خط النهاية. يا بن رشدان حافظ على مركز الصدارة هناك مع تقدمي واندفاع لفان في المركز الأول والصدارة الأولى. سعيد بن عبيد بن رشدان يقدم لفان في مركز التحدي الأول، ولكن سكر خطير، سكر خطير على ناموس الشوط. يا سلام يا سلام يا سلام، شوف التحدي هناك مع الأجواء النهائية من عمر الشوط ومع الكيلومتر الأخير. سكر في المركز الثاني، راشد بن علي بن راشد آل عبد الله السبيعي. بشاش في ثالث المراكز يتقدم ايضا هو الاخر. وفي المركز الرابع وصل ايضا وتقدم مهول، او هذا هو صوغان وليد بن محمد بن ابراهيم السيد. وفي المركز الرابع اعقاب لمحمد بن سالم بن هوبش. هذه النتيجه عوده الى مقدمه الشوط، عوده الى الصداره بسكر ولفان، لفان وسكر. ولكن الله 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 الله، سكر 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 يغير الامور. سكر انتزع المركز الاول، سكر يغادر الى الناموس، سكر ينطلق في هذا الشوط بالتحدي الكبير مع اللحظات الاخيره. هذا هو سكر. راشد بن علي بن راشد السبيعي يقدم تحديات البدايه، يقدم سكر في المركز الاول والصداره، ولكن لفان على المركز الثاني. بشاش في المركز الثالث. من المنتصر في هذا الشوط؟ ولكن سكر، الشوط مع سكر، السياره مع سكر حتى اللحظات الأخيرة. سلام السبيعي، سلام سلام سكر، سلام يصل إلى بر الأمان وإلى خط النهاية ليؤكد أيضا الحضور بهذا الشوط. تهانينا والناموس لراشد بن علي بن راشد آل عبد الله السبيعي على فوز سكر بالمركز الأول وانتزاعه السيارة. المركز الثاني وصل لفان في ثاني المراكز سعيد بن عبيد بن رشدان. المركز الثالث وصل بشاش لراشد بن عبد الله بن علي بن حمد آل فهيد. وفي المركز الرابع، المركز الرابع صوغالي وليد بن محمد بن ابراهيم السيد. المركز الخامس شاهين لحمد بن علي بن حمد بن جابر بن دجران. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء متابعينا الكرام. ولكن سكر من حظى على ناموس شوطنا الماضي بتحديات ولا اروع. ولحظة الاعادة بمتابعة مخرجنا بن خزينة ناخذ التوقيت الزمني، لحظة وصول سكر إلى خط النهاية قاطع مسافة 6 كيلومترات في 8 دقائق 59 ثانية، جزءا واحدا يتيما من الثانية. تهانينا لراشد بن علي بن راشد آل عبد الله السبيعي على فوز سكر بالمركز الأول. لفان من وصل ثانيا وقدم أيضا عرض كبير ومثير في هذا الشوط في 9 دقائق بدون ثواني 21 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لسعيد بن عبيد بن رشدان على فوز لفان بالمركز الثاني. بشاش من وصل ثالثا في 9 دقائق بدون ثواني 62 جزء من الثانية. تهانينا لراشد بن عبد الله بن علي بن حمد آل فهيد. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله مساكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. نجدد لكم اللقاء ونجدد لكم التحية من أرضية ميدان التحدي.
ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة في أمسية تراثية جميلة من أمسيات ميدان التحدي ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله تعالى من كل سوء ومكروه. مشاهدينا الكرام، ينطلق شوطنا 11 الخاص بالإذاعة الأبكار، و6 كيلومترات هي المسافة الحاضرة والمقررة من اللجنة المنظمة لسباقات الهجن العربية الأصيلة. نسير مع هذه الشعارات والأسماء الحاضرة والمنطلقة في مسار وتحديات هذا الشوط. جائزة هذا الشوط نيسان بترول ستيشن اكس اي مقدمة للفائز بالمركز الأول. من سعيد الحظ الذي سيحظى بهذه الجائزة الثمينة. نسير مع هذا الشوط مشاهدينا الكرام في هذا الانطلاق والمسار المميز مباشرة مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. أول الأسماء المدشنة للنداء هناك مع المركز الأول. ارتياد مع البداية بشعار محمد بن فلاح بن حمد المري من يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة، بينما أتابع المركز الثاني شعار البرنس الذي تدخل في هذه اللحظات وقدم لنا تقدير محمد بن طالب بن محمد بن عقيل مع المركز الأول في هذه اللحظات. بينما أتابع هنا الوصول من أريام سعد بن سالم بن محمد آل نابت المري من غيرت بدورها وانتقلت نحو صدارة هذا الشوط. بينما المركز الثالث أتابع التقدم والوصول من نجوم عايض بن محمد بن مسفر آل فطيح اليامي يصل بتحدياته المميزة والجميلة في هذا الانطلاق والمسار المميز. بينما المركز الرابع الداودية مع رابع التحديات علي بن عبد الهادي بن سعيد بن ذروة البريدي مع المركز الرابع. بينما المركز الخامس نتابع وناخذ المركز الخامس وصول من المعمورة خليفة بن عبد الله العطية من يصل أيضا بتحدياته المميزة. شعار الخزعليات يقدم لنا أيضا هذا الاسم مع المركز الخامس في هذا المسار. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل والرائع. ولكن العودة مع البداية، العودة مع صدارة هذا الشوط. أريام من تقود الأسماء هناك مع البداية مع المركز الأول من تقود هذه الأسماء الحاضرة والمنطلقة في مسار وتحديات هذا الشوط. سعد بن سالم بن محمد آل نابت المري من يقدم لنا شعاره ويقدم لنا أريام في هذا الانطلاق المميز والجميل. بينما المركز الثاني اللي غيرت بدورها وانتقلت نحو صدارة هذا الشوط الداودية علي بن عبد الهادي بن سعيد بن ذروة البريدي. بينما المركز الثالث أتابع الوصول من تقدير محمد بن طالب بن عقيل من يصل هذا الشعار ويقدم لنا هذا الاسم مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول من شعار اليامي يصل مع نجوم عايض بن محمد بن مسفر آل فطيح اليامي يصل بتحدياته المميزة والجميلة في هذا الانطلاق والمسار الرائع والجميل. بينما أتابع المركز الخامس المعمورة خليفة بن عبد الله العطية يصل هو الآخر بتحدياته المميزة والجميلة. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى في هذا الانطلاق والمسار المميز. ولكن العودة مع البداية، العودة مع صدارة هذا الشوط ولقطات قناة الريان الفضائية هنا التي تقدم هذه اللقطات الجميلة من أرضية ميدان التحدي في هذه الأمسية التراثية الجميلة في هذا الانطلاق الرائع. أمسية خاصة بسن الإذاعة. عودة مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. الداودية مع الصدارة، الداودية مع المركز الأول علي بن عبد الهادي بن سعيد بن ذروة البريدي من يقود الأسماء مع البداية. لكن شوف المعمورة بدأت تتدخل في هذا المسار. خليفة بن عبد الله العطية وأيضا يصل في هذه اللحظات ويقدم لنا شعاره ويقدم لنا المعمورة في هذا الانطلاق. بينما أتابع شعار البرنس يقدم لنا تقدير محمد بن طالب بن محمد بن عقيل. بينما أتابع اسم جديد وصل وبدأ ينضم إلى الخمسة الأسماء الأولى المتقدمة. وصل الطرب جابر بن دغين بن مطلق الهاجري، يصل الهاجري بتحدياته المميزة والجميلة والرائعة. بينما أيضا أرى الظهور في هذه اللحظات وصلت هنا وتقدم الطماعة حمد بن هادي بن حمد البريدي المري يصل بتحدياته الرائعة والجميلة. الله
الله يا سلام، ارتفعت حرارة الشوط. يا سلام يا سلام، كيلو وين متر ما تفصلنا عن السيارة، ما تفصلنا عن الزعفران. في هذا الانطلاق بدأت الأسماء بالاقتراب نحو المراكز الخمسة الأولى المتقدمة في هذا المسار، لكن العودة مع البداية مع المركز الأول، طرب مع البداية، طرب مع الصدارة. شعارك الهاجري هي اللي تقود الأسماء، جابر بن دغيم بن مطلق الهاجري مع البداية. بينما المركز الثاني وتابع المعمورة من تتقدم مع المركز الثاني بشعار العطية، خليفة بن خليفة العطية. بينما المركز الثالث وصول من شعار البريدي يقدم لنا طماعة حمد بن هادي بن حمد البريدي. بينما المركز الرابع وصول من الشايبة ثويني بن زويد بن برغش بن سالم اليحافي، قادمة من السلطنة للمشاركة هنا في أرضية ميدان التحدي. مرحبا بالأشقاء هنا في ميدان التحدي الذي يستقبل الضيوف من شتى دول مجلس التعاون. لكن البداية مع الهاجري، أهالي الكويت، أهالي ميدان الشهيد يحضرون مع البداية جمعة خليجية ولا أروع هنا في ميدان التحدي، ميدان الشحانية. البداية مع طرب مع المركز الأول. هل سترسل السلام إلى ميدان الشهيد؟ الله يا سلام، البداية معك يا الهاجري هي اللي تقدم لنا طرب مع البداية مع المركز الأول جابر بن دغيم بن مطلق الهاجري. بينما أتابع هناك من الجانب الآخر وصول وتقدم من شعار انضم، هناك من الجانب الآخر يتقدم في هذا المسار. وتابع الوصول من صيت صالح بن سعيد بن راشد الجربوعي يصل بالعرج، وأيضا وصول من شعار أيضا البريدي يقدم لنا تحديات مع طماعة حمد بن هادي بن حمد البريدي المري. النيسان بترول ستيشن في الانتظار إلى أين سيتجه. تابع وشوف مجريات هذا الشوط. الله يا سلام، وصل البرنس ووصل ايضا العطيه، ووصل يقدم لنا شان، او هنا اللي وصلت في هذه اللحظات وصول من شان محمد بن طحلوب بن جابر ال جبران، ووصل اليامي، ووصلوا اهالي المملكه العربيه السعوديه، اهالي نجران. يتقدم هنا ايضا نجوم عايض بن محمد بن مسر ال فطيح اليامي. يصل اليامي في هذا الانطلاق في هذا المسار. طارت هنا مع البدايه، طارت نجوم الى المملكه السلام الى نجران. الله يا اليامي، ولكن دير بالك ووصل البرنس. تقدير محمد بن طالب بن عقيل يصل بتحدياته المميزه. الامتار الاخيره اهالي الشحانيه ولا اهالي المملكه، الامتار الاخيره بن عقيل مع الامتار الاخيره. البرنس يحسب الناموس، يحسب الانتصار. سلام بن عقيل، سلام الشعار العنابي، سلام على هذا الاداء المميز. تقدير تفوز بناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس للوالد محمد بن طالب بن عقيل على هذا الفوز وانجاله الكرام على هذا الفوز وهذا الانتصار. تهانينا والناموس. المركز الثاني وصلت نجوم عايض بن محمد بن مسفر ال فطيح اليامي. المركز الثالث كان الوصول من طموح سعد بن محمد بن عبد الله القحطاني. المركز الرابع وصلت عالية عبد الله بن سعيد بن عبد الله السند الهاجري. المركز الخامس طماعة حمد بن هادي بن حمد البريدي المري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا شوط ولا أروع. إذا وكانت المنافسة حتى الرمق الأخير، ولكن استطاع أيضا بن عقيل أن يحسم ناموس هذا الشوط وقدم لنا تقدير في هذا الشوط من فازت بناموس هذا الشوط. توقيتها الزمني لحظة وصول إلى خط النهاية 9 دقائق و3 ثواني 99 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن طالب بن عقيل على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما المركز الثاني وصلت مع المركز الثاني نجوم. توقيتها الزمني 9 دقائق 5 ثواني 25 جزء من الثانية. تهانينا والناموس العايض بن محمد بن مسفر ال فطيح اليامي. المركز الثالث وصلت مع المركز الثالث عالية. توقيتها الزمني وصلت طموح مع المركز الثالث. توقيتها الزمني 9 دقائق 8 ثواني 11 جزء من الثانية. تهانينا والناموس سعد بن محمد بن عبد الله القحطاني. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أينما كنتم، نجدد لكم الترحيب والتحية مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمميزة، شوط يليه الآخر من انطلاقات الخير والبركة ضمن فعاليات وانطلاقات هذا المهرجان وهذا الكرنفال وهذا العرس التراث الأصيل، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل سوء.
ومكروه. انطلاقة شوطنا الثاني عشر الخاص بسن الإجذاع فئة القعدان. المسافة هي 6 كيلومترات والجائزة عبارة عن سيارة جيمس يوكن ستيشن للفائز بالمركز الأول، وبقية المراكز بالفعل حتى المركز العاشر جوائز نقدية قيمة. نسير وإياكم ونتابع مجريات وأمور هذا الشوط. نسير للصدارة للبداية لكي يتابع المتحد على المركز الأول، وانطلاقة عبد الرحمن بن محمد بن مسفر بن محميد يقدم لنا المركز الأول، ويقدم لنا المتحد بن محميد بالفعل على الصدارة. المركز الثاني يتابع النداوي وانطلاقة محمد بن عبد الله بن علي آل فهيدة مع انطلاقة المركز الثاني يقدم لنا شعار. انتقل للمركز الثالث لكي يتابع النايف وانطلاقة الدعية من يقدم لنا النايف مع المركز الثالث. راشد بن محمد بن حمد الدعية مع المركز الثالث تسلل بدوره للمركز الثاني. المركز الرابع وتابع شعار بن مهيرة من يقدم لنا عفرين مع المركز الرابع، وانطلاقة علي بن سالم بن سعيد الجربوعي مع المركز الرابع. انتقل مباشرة للمركز الخامس لكي يتابع في هذه اللحظات الغزال. يصل الغزال مع المركز الخامس في هذه اللحظات. غانم بن سعد بن راشد النابت المري مع انطلاقة شعاره وانطلاقة الغزال على المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع، لكن يا هي شعارات يا هي أسماء متميزة لم يحن موعد دخولها، لكن بنعود للصدارة للبداية لكي يتابع النايف في الموقع. النايف على الصدارة على المركز الأول، وانطلاقة الدعية أبو محمد راشد بن محمد بن حمد بن محمد الدعية على الصدارة على المركز الأول. يقدم لنا النايف في هذه اللحظات. المركز الثاني يتابع النداوي من ينادي من أجل الانتصار، من أجل السيارة بالفعل، ومن أجل المركز الأول. وانطلاقة الفهيدي محمد بن عبد الله بن علي بن شبحة الفهيدة مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع المتحد مع المركز الثالث عبد الرحمن بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع الفايز وانطلاقة أبناء السلطنة مع المركز الرابع، وانطلاقة شعار ناصر بن محمد بن سالم الجنيبي مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع شعار راعي المتحد مع المركز الخامس. يقدم لنا شعار ويقدم لنا عفرين مع انطلاقة المركز الخامس. علي بن سالم بن سعيد الجربوعي يقدم لنا عفرين ويقدم لنا شعاره المميز. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع عبر قناة الريان الفضائية الناقلة لهذا المهرجان ولهذا الكرنفال ولهذا العرس التراثي. لكن بنعود للنايف. النايف على الصدارة بن الدعية يريد التحية على الصدارة على المركز الأول. يقدم لنا النايف وانطلاقة راشد بن محمد بن حمد الدعية على الصدارة على المركز الأول. المركز الثاني يصلون أبناء السلطنة يقدمون لنا من خلال هذا التواجد الفايز مع المركز الثاني وانطلاقة ناصر بن محمد بن سالم الجنيبي مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع النداوي مع المركز الثالث وانطلاقة محمد بن عبد الله بن علي بن شبحة الفهيدة مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع بن جهيم من بدأ بالظهور في هذه
هذه اللحظات من واقع الشعار علي بن راشد بن جهيم المري مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع اللي يصل المتحد مع المركز الخامس عبد الرحمن بن محمد بن مسفر بن محميد مع المركز الخامس. لكن بنعود يا اخواني، بنعود للصدارة للبداية لكي يتابع النايف ما زال نايف على الصدارة على المركز الأول في هذه اللحظات. راشد بن محمد الدعية يقدم لنا النايف على المركز الأول، يبحث عن السيارة، يبحث عن النقطة الغالية في هذا المهرجان الأغلى بالفعل. المركز الثاني يتابع الفايز يا اخواني، ياخذ الحذر من الفايز اللي على المركز الثاني مع انطلاقة 1500 متر ما تبقى على الفوز على الانتصار. ناصر بن محمد بن سالم الجنيبي يقدم لنا الفايز. المركز الثالث وتابع اللي يصل المتحد عبد الرحمن بن محمد بن مسفر بن محميد مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع النداوي مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع الاسماء التي بدأت بالظهور، يصل النميري علي بن طيران بن عايض العذبة مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة، لكن بنعود للصدارة للبداية لكي يتابع الدعية يقدم لنا النايف مع الكيلومتر الأخير ما تبقى على الفوز على الانتصار عن السيارة يا ابو محمد راشد بن محمد الدعية. لكن الجريبي غير الامور، يقدم لنا الفايز. وتابع من تدخل من العمق في هذه اللحظات بن محميد، غير الامور، انتقل للصدارة. بن دلمو قادم يقدم لنا لهب في هذه اللحظات. حمد بن صالح بن حمد بن ناصر بن دلموك مع المركز الثاني. المركز الثالث بن سلمين، يصل شاهين عبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين. مرور الكرام، انتقل للصدارة بالفعل. وتابع بن مهير مع المركز الثاني. لكن بن سالمين مع السلام، مع التحية، مع الاحترام، مع السيارة بالفعل على الصدارة. اللحظات الأخيرة ما بين شاهين ما بين عفرين بن مهير بن سالمين. الله عفرين بن مهير مع السيارة. سلام بن مهير، سلام تحية واحترام لمالك عفرين. من قلب الموازين في اللحظات الأخيرة علي بن سالم بن سعيد الجربوعي تهانينا والناموس. المركز الثاني وصل شاهين عبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري، قدم أداء مميز. المركز الثالث لهب حمد بن صالح بن حمد بن ناصر بن دلموك. والمركز الرابع جلمود عبد الهادي بن محمد بن تويم الهاجري. والمركز الخامس المتحد عبد الرحمن بن محمد بن مسفر بن محميد مع المركز الخامس. إذا مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، تانينا والناموس لابن مهيرة من قدم لنا عفرين علي بن سالم بن سعيد الجربوعي. توقيت زمني وغدره 9 دقائق 10 ثواني 48 جزء من الثاني. هنيالك يا ابن مهيرة. المركز الثاني وصل بن سالمين من قدم لنا شاهين عبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري، قدم أداء مميز للأمانة بتوقيت زمني وغدره 9 دقائق 11 ثانية 12 جزء من الثاني. تانينا والناموس. المركز الثالث من وصل لهب مع المركز الثالث حمد بن صالح بن حمد بن ناصر بن دلموك. توقيت زمني وغدره 9 دقائق 12 ثانية 58 جزء من الثاني. تانينا والناموس للجميع. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، تتواصل التحديات والاثاره في هذا المساء على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه. وعلى بركه الله
ينطلق الشوط الثالث 10 الخاص للبكار الجذاع من مسافة 6 كيلومترات. نسير مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نسير مع البداية ومع أول الأسماء. هنا زبن بشعار علي بن فرج بن حمد بن دلموك يتقدم مع أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني المراكز وصلت القادمة غنايم. غانم بن عبد الله بن راشد الزعبي يتقدم مع غنايم على ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالث المراكز القادمة وهيلة بشعار طالب بن سعود بن ناصر العجمي يتقدم مع وهيلة مع ثالث الأسماء وثالث التحديات. رابع المراكز الجذابة سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي يقدم لنا الجذابة مع رابع الأسماء. خامس المراكز وصل شعاري هجن السيلية مع قيادة. هجن السيلية تتقدم وتنطلق مع قيادة على خامس الأسماء وخامس الشعارات. هكذا هي النتيجة مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المندفعة. وعود مع بن دلموك ينطلق مع زبن علي بن فرج بن حمد بن دلموك مع البداية ومع أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني الانطلاقات وصلت وهيلة طالب بن سعود بن ناصر العجمي أبناء الكويت قادمين مع وهيلة. وثالث المراكز ثالث التحديات وصلت الجذابة سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي المري مع ثالث المراكز. رابع الأسماء وصلت غنايم. غانم بن عبد الله الزعبي يتقدم مع غنايم. ومن الجانب الآخر من بدأت تدخلت إلى دائرة النداء والإذاعة وتسللت من مركز إلى مركز. وصلت القادمة غيادة بشعار هجن السيلية تحضر وتبحث عن القيادة وعن الفوز والانتصار. ها هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء في كل مكان. ونعود مع بن دلموك من يحضر ويقدم لنا زبن علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك مع أول الأسماء وأول الشعارات في هذا الانطلاق المميز. وجائزة هذا الشوط نيسان بترول ستيشن عند خط النهاية. وزبن على البداية علي بن فرج بن ناصر بن حمد بن دلموك يقدم لنا زبن. ثاني الانطلاقات هجن السيلية مع غيادة بشعار هجن السيلية. ثالث الأسماء أبناء الكويت مع وهيلة طالب بن سعود بن ناصر العجمي يحضر مع ثالث الأسماء وثالث الشعارات. رابع المراكز القادمة والمنطلقة الجذابة سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي يقدم لنا الجذابة مع رابع الأسماء. خامس المراكز وصلت غنايم بشعار غانم بن عبد الله الزعبي ينطلق مع خامس الأسماء وخامس التحديات. منتصف المسافة 3 كيلومترات تنقضي وتبقى لنا 3 كيلومترات أخيرة وخطيرة. الله يا البداية. زبن علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك يقدم لنا زبن مع البداية مع أول الأسماء وأول الشعارات وقيادة من الجانب الآخر بشعار هجن السيلية. تنطلق مع ثاني الأسماء شعار اللورد يتقدم مع قيادة مع ثاني المراكز. ثالث الانطلاقات هنا وهيلة طالب بن سعود بن ناصر العجمي يقدم لنا وهيلة مع ثالث المراكز. رابع الأسماء الجذابة سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي. وخامس المراكز غنايم
غنايم بشعار غانم بن عبد الله الزعبي. ها هي الأسماء مشاهدينا متابعينا الأعزاء، وأرى أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة قادمة من أجل الفوز ومن أجل الانتصار. النيسان بترول ستيشن مشاهدينا متابعينا الأعزاء عند خط النهاية، لائحة 2 كيلومترات، وبن دلموك على رأس حربة هذا الشوط من بداية الانطلاق حتى هذه اللحظات مع زبن بشعار علي بن فرج بن حمد بن دلموك يتقدم مع زبن. ثاني الأسماء وصلت غنايم يا غنايم. غانم بن عبد الله الزعبي يتقدم مع البداية ومع أول أو مع ثاني الأسماء. ثالث المراكز وصلت وهيلة طالب بن سعود بن ناصر العجمي. ورابع المراكز الجذابة سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي يتقدم مع رابع المراكز. خامس الأسماء وصلت قيادة هجن السيلية مع قيادة على خامس المراكز وخامس التحديات شعار اللورد. وأرى الأسماء قادمة من الصفوف الخلفية قادمة من أجل الفوز ومن أجل الانتصار، ولكن زبن بن دلموك على المقدمة على البداية على أول الأسماء. غنايم على ثاني التحديات وثاني المراكز. غانم بن عبد الله الزعبي يتقدم مع غنايم على ثاني المراكز. ثالث الأسماء وهيلة بشعار طالب بن سعود بن ناصر العجمي مع ثالث المراكز. رابع التحديات القادمة الجذابة سعيد بن راشد بن صالح الجربوع المري. خامس المراكز قيادة هجن السيلية مع خامس الأسماء. ولكن أجواء الكيلومتر الأخير أعود مع البداية زبن بن دلموك وأيضا غنايم الزعبي من الجانب الآخر. زبن بشعار علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك يتقدم مع زبن على البداية. ثاني الأسماء غنايم مع ثاني المراكز بشعار غانم بن عبد الله الزعبي. وثالث المراكز وصلت القادمة الجذابة سعيد بن راشد بن صالح الجربوع المري. ولكن زبن بن دلموك يغير وينطلق إلى المقدمة وإلى الفوز وإلى الانتصار مع زبن علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك من بداية الانطلاق وهو مسيطر على المقدمة وعلى رأس حربة هذا الشوط. قادمة أيضا الجذابة سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي. ولكن بن دلموك مع الفوز مع الانتصار. بن دلموك مع زبن وأيضا القادمة الجذابة وزبن. اللحظات الأخيرة زبن علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك. تهانينا والناموس لمالك زبن علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك. تهانينا والناموس ولحظة وصول زبن إلى خط النهاية. فتهانينا والناموس. ثاني الأسماء الجذابة سعيد بن راشد بن صالح الجربوع المري. وثالث المراكز شنذارة بشعار مسفر بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي. ورابع المراكز غانم بن عبد الله الزعبي. وخامس المراكز عجب بشعار محمد بن حمد بن سالم الجربوعي. مشاهدينا ومتابعينا الأعزاء، هكذا هي النتيجة للخمس المراكز المتقدمة. تهانينا والناموس لمالك زبن علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. التوقيت الزمني 9 دقائق 3 ثواني 77 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك زبن علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك. ثاني الأسماء الجذابة والتوقيت الزمني 9 دقائق 4 ثواني 51 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك الجذابة سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي. وثالث الأسماء وصلت شندارة توقيت زمني 9 دقائق 7 ثواني 23 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك شنذارة مسفر بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي. فتهانينا والناموس للجميع.
بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، متابعينا الأفاضل، لا زلنا مستمرين ولا زلنا متابعين مع حضراتكم هذه الأشواط في هذه الأمسية على ميدان الشحانية. ينطلق على بركة الله الشوط الرابع عشر من أشواطنا في هذا المساء، وشوط يخص القعدان مع سن الإذاعة. مسافتنا هي 6 كيلومترات. الجائزة شيفرلي تاهو ستيشن مقدمة في هذا الشوط. نتمنى التوفيق لكل الأسماء المندفعة والمشاركة هنا في هذا الشوط. نبدأ مباشرة بالتعرف على ال5 الأسماء المتقدمة والمسموح لها بالإذاعة. نبدأ مباشرة مع مقدمة الشوط ومع المركز الأول الحنيش من هجن التحدي. أول الأسماء المدشنة لعالم الإذاعة والمنطلق في المركز الأول هذا هو الحنيش مشاهدينا الكرام في مقدمة الشوط، ولكن بمعية الحنيش وتابع التقدم من شاهين. منصور بن محمد بن فراج العجمي يتقدم ويغير مباشرة إلى مقدمة الشوط، ولكن من هناك أرصد الاسم القادم. شوف التحدي هناك في مسار وتحديات هذا الشوط اللي يغير يحمل الرقم 26 ويتقدم في هذا الشوط. مشاهدينا الأعزاء متابعينا الكرام، بتوصل معلومة إن شاء الله بعد شوي. ناخذ المركز الرابع. عموما نتابع المركز الرابع وفي رابع المراكز وتابع التقدم مشاهدينا الأعزاء متابعين الكرام من إحدى الأسماء القادمة أيضا والمنطلقة من ميمنة الميدان. وشاهد التقدم من جلمود لسعيد بن محمد الدعية من يقدم شعاره ويقدم جلمود على المركز الرابع وخامس المراكز. المركز الخامس درب سالم بن راشد بن سعيد الهايل المري. هذه نتيجتنا مشاهدينا الأعزاء متابعين الكرام للأسماء المتقدمة في هذا الشوط في هذه المنافسة الجميلة. يا سلام. إذن شعار الرفادة على مقدمة الشوط. من واقع الشعار على ما يبدو سعد بن سعيد الرفادة، يقول مخرجنا بن خزينة سعد بن سعيد الرفادة، وهذا شعار الرفادة في مقدمة الشوط في المركز الأول والصدارة الأولى. يقدم تحدياته في هذا المسار الجميل. ننتقل مباشرة إلى المركز الثاني لنتابع شاهين منصور بن محمد بن فراج العجمي يقدم لنا تحدياته مع شاهين على المركز الثاني وفي ثالث المراكز. المركز الثالث وتابع التقدم من درب لسالم بن راشد بن سعد الهايل المري. يتقدم على مستوى المركز الثالث في هذا الشوط وفي رابع المراكز. جلمود يتقدم في هذه اللحظة. سعيد بن محمد بن حمد بن محمد الدعية يقدم تحدياته مع جلمود ويسير مع جلمود في هذا الشوط ويطمع بسيارة هذا الشوط والناموس الغالي. المركز الخامس هجن التحدي والحنيش يتواجد على مستوى المركز الخامس في مسار هذا الشوط. يتقدم بشعار هجن التحدي ويشارك في هذا الأداء الجميل وفي هذه الانطلاقة المميزة، ولكن خلف الحنيش تابع الأسماء القادمة وتابع الشعارات المندفعة. شوف الأسماء الواصلة في هذا التحدي الجميل. الجميع حضر هنا بتحدياته بمساره الجميل في هذا التحدي المسائي على أيضا منافسات شوطنا الرابع عشر وفي مهرجان الأمير الوالد على ميدان الشحانية. نصف لكم مشاهدينا الأعزاء ما يدور من منافسات وتحديات مع شعارات أبناء القبائل. يا سلام يا سلام يا سلام. شوط يحمل السرعة يحمل الإثارة منذ البداية مع هذه الأسماء المنطلقة. شيفرلي تاهو ستيشن مقدمة في مسار الشوط وتحديات الشوط. جور في المركز الأول في الصدارة. حمد بن محمد بن راشد المري يقدم لنا جور في مقدمة الشوط في المركز الأول والصدارة الأولى، لكن العجمي قادم من ميدان الشهيد أحد أبناء أيضا دولة الكويت المشاركين هنا في هذه الأمسية. متقدم مع تحديات شاهين. منصور بن محمد بن فراج العجمي يقدم تحدياته على المركز الثاني وثالث المراكز. جلمود على ما يبدو هناك من تحديات الشوط وفي أيضا هذا قاصد وصل في هذه اللحظة. عتيق بن فاران بن عتيق البريد المري أشعلها مبكرا هناك مع تقدم قاصد في هذا الشوط وجلمود في المركز الرابع. سعيد بن محمد الدعية مع جلمود على رابع المراكز. والمركز الخامس يتقدم درب لسالم بن راشد بن سعد الهايل المري. هذه النتيجة للخمس الأسماء
المنطلقة والمندفعة هناك في تحديات هذا الشوط، ولكن الله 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 الأسماء القادمة، الأسماء الواصلة في هذا التحدي الجميل. وصل شعار الأنيق ينضم في هذه اللحظات إلى الخماسية المتقدمة مع قادح ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. وصل مع قادح في هذا الشوط ليتقدم هناك في هذا الأداء الجميل، في هذا الأداء الممتاز. راشد بن بط الزعبي يتابع في عملية التضمير، عودة إلى المقدمة، عودة إلى الصدارة، إلى مقدمة الشوط. قاصد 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 يا بن فاران، عتيق بن فاران بن عتيق البريد المري يقدم قاصد على المركز الأول، يحمل الرقم 1 قاصد، وهو الرقم 1 حتى اللحظة، جاوز 1500 متر ويتقدم على كل المشاركين. قاصد عتيق بن فاران بن عتيق البريد المري، ولكن العجمي مع شاهين على المركز الثاني. منصور بن محمد بن فراج العجمي يتقدم على ثاني المراكز، وجلمود في المركز الثالث. سعيد بن محمد بن حمد الدعية مع ثالث المراكز. المركز الرابع هجن التحدي مع الحنيش القادمة في هذا الشوط، متقدمة مع الحنيش على المركز الرابع. وفي خامس المراكز درب يتواجد لفهد بن عبد الهادي بن ذروي البريدي، يتقدم في أول إذاعة في مسار وتحديات هذا الشوط. وين الموقع؟ بوابة العبور، الكيلومتر الأخير يا مضمرين، يعني التنبيه الأخير لمن أراد السيارة، لمن أراد الزعفران، لمن يبغي الناموس. قاصد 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 في مقدمة الشوط، عتيق بن فاران بن عتيق البريد المري، والمركز الثاني جلمود، والمركز الثالث درب، والمركز الرابع الحنيش، والمركز الخامس شاهين. ياهو شوط، ياهي إثارة، ياهو تحدي. شوف المنازع الكبير على ناموس الشوط، على الناموس الغالي، على السيارة، على الزعفران في مهرجان الأمير الوالد. يلا يا بن فاران، قاصد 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 إلى الناموس، قاصد في التحديات الأخيرة. عتيق بن فاران بن عتيق البريد المري، ولكن الحنيش قادم بقوة من هجر التحدي، قادم بقوة إلى الناموس والتحدي الأخير. هذا هو الحنيش، ولكن شوف شعار الأنيق بدأ يقترب مع قادح أيضا في هذا المسار الجميل. اشتعلت المنافسة، التهب الشوط، ولكن قاصد والحنيش وقادح. شوف المنافسة الأخيرة، ولكن قاصد الرقم 1، قاصد الناموس، قاصد عتيق بن فاران بن عتيق راعي العوايد ما يخلي عوايده. هذا هو قاصد عتيق بن فاران بن عتيق البريد، فاران بن عتيق من يساير قاصد. تهانينا واسعد الله مساك على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني من وصل قادح لناصر بن عبد الله بن احمد المسند. المركز الثالث من وصل الحنيش من هجن التحدي، والمركز الرابع درب لفهد بن عبد الهادي بن سعيد بن ذروي البريدي. المركز الخامس شاهين لمنصور بن محمد بن فراج العجمي. هذه النتيجة، وتابعنا شوط مثير مع اللحظات الأخيرة، ولكن قاصد يتوج بطلا ونجما لهذا الشوط بشعار عتيق بن فاران بن عتيق البريد المري. يا بن خزينة عطنا التوقيت الزمني، وهذه لحظة الإعادة. تابع قاصد لحظة وصوله إلى الأمتار النهائية مع اللقطات البطيئة ليتوج بطلا لشوطنا الرابع عشر، ويحظى على الشيفرليه تاهو ستيشن وقاطع المسافة في 9 دقائق ثانيتين 41 جزءا من الثانية. تهانينا لعتيق بن فاران بن عتيق البريد المري على فوز قاصد بالمركز الأول وتحديات هذا الشوط. بينما المركز الثاني مشاهدينا الأعزاء من وصل في ثاني المراكز كان الوصول من قادح في 9 دقائق و3 ثواني 46 جزء من الثاني. تهانينا لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. والحنيش من وصل ثالثا في 9 دقائق 3 ثواني 61 جزء من الثاني. تهانينا لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. مشاهدينا الكرام، متابعينا الافاضل، وتحدياتنا مستمره من ارضيه ميدان التحدي.
ميدان الشحانية لسباقات اللجنة العربية الأصيلة في هذه الأمسية التراثية الجميلة. نسير مع شوطنا الخامس عشر الخاص أيضا بالإذاعة الإبكار، شوط ما قبل شوط الختام يسير بحفظ من الله تعالى ورعاية سائرين المولى عز وجل. التوفيق والسداد والنجاح لجميع المشاركين في هذا الانطلاق المميز والجميل. نسير مباشرة مع البداية مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. من تتقدم هناك مع البداية سمحة سعيد بن محمد بن حمد بن سالمين المري، من يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة من خلال تواجد سمحة مع المركز الأول، بينما أتابع المركز الثاني قدوم ووصول من بلبلة سعيد بن علي بن سعيد بن محمد الجربوعي المري مع المركز الثاني، بينما المركز الثالث أتابع هناك هجنة تحدي تقدم لنا فتنة أو هناك وصول مشاهدينا الكرام من قبل اللي واصل في هذا الانطلاق مع المركز الثالث اللي غيرت في هذه اللحظات الدوحة. سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت يصل ويقدم لنا تحديات المميزة والجميلة. تصل الخطية مع المركز الرابع لهجن التحدي، من تتقدم مع المركز الرابع من خلال تواجد الخطية، بينما أتابع المركز الخامس. ناخذ المركز الخامس اللي واصل مع المركز الخامس في هذه اللحظات وصول من شديدة عبد الرحمن بن سعيد بن راشد الجربوعي المري يصل بتحدياته المميزة مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل. وجائزة هذا الشوط عبارة عن جائزة عينية قيمة نيسان بترول ستيشن رصدت للفايز بالمركز الأول في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل. ولكن عودة مع البداية سمحة مع المركز الأول، من تقود الأسماء هناك مع صدارة هذا الشوط سعيد بن محمد بن حمد بن سالمين المري، من يقدم لنا سمحة بتحدياتها المميزة والجميلة، بينما المركز الثاني وصول من شعار الغشاميات يقدم لنا الدوحة سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت يصل في هذه اللحظات مقدما لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة، بينما المركز الثالث وصول وقدوم أيضا من بلبلة سعيد بن علي بن سعيد بن محمد الجربوعي المري مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول من الخطية لهجن التحدي، من تتقدم مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول هناك من شديدة عبد الرحمن بن سعيد بن راشد الجربوعي المري، من يتقدم هناك مع المركز الخامس في هذا الانطلاق والمسار المميز. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار الرائع والجميل. ولكن العودة مع البداية والمركز الأول، عودة مع الصدارة. هناك البداية مع سمحة من تقود الأسماء، قيادة حكيمة مع المركز الأول سعيد بن محمد بن حمد بن سالمين المري، من يقدم لنا سمحة بتحدياتها المميزة والجميلة وشعارها المميز وشعارها الكبير الذي يقود الأسماء. هناك مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما المركز الثاني نتابع الدوحة، من تصل الدوحة من تتقدم هنا مع المركز الثاني بشعار سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت مع المركز الثاني. المركز الثالث يصل شعار الجربوعي يقدم لنا أيضا بلبلة سعيد بن علي بن سعيد بن محمد الجربوعي المري. المركز الثالث والرابع وصول وتقدم في هذه اللحظات. وصلت فتنة فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل، يصل بن عقيل أيضا بتحدياته المميزة والجميلة. يا سلام، يتقدم شعارها المميز والجميل ويقدم لنا فتنة في هذا المسار الرائع. المركز الخامس وصول وقدوم من الخطية لهجن التحدي، من تتقدم مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل. ولكن سمحة، هناك البداية مع سمحة، وسمح الله دروبك هي سمحة مع البداية هي اللي تقود الأسماء. هناك مع صدارة هذا الشوط بشعار بن سالمين القائد لهذه الأسماء مع المركز الأول، يقدم لنا شعاره ويقدم لنا سمحة. هناك مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. المركز الثاني قدوم مع ثاني التحديات. الدوحة قادمة وقادم شعار الغشاميات، يقدم لنا الدوحة بشعار البخيت مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول من شعار الجربوعي، يقدم لنا بلبلة سعيد بن علي بن سعيد بن محمد الجربوعي، بينما أتابع المركز الرابع
رابع التحديات، وصول وتقدم في هذه اللحظات. أيضا اللي قادمة مع المركز الرابع فتنة، نعم يا مخرجنا بن خزينة، أشوف فتنة قادمة مع المركز الرابع. فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل يصل أيضا هو الآخر، ويقدم لنا هذا الاسم الكبير في هذا المسار المميز والجميل. بينما المركز الخامس وتابع وصلت طرابلس، ووصلت في هذا المسار منصور بن خليل بن ناصر الخليل الشهواني يصل في هذا المسار. ولكن شوف أيضا وصلت الشيذمان علي بن عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي، يصل الزعبي في هذا المسار، يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة. ولكن البداية 1500 متر ما تبقى عن ناموس هذا الشوط، وسمحة هناك مع البداية. سمحة لا تزال هي القائدة لهذا المسار المميز والجميل. السيارة النيسان بترول ستيشن إلى أين ستتجه من هنا من بين هذه الأسماء المشاركة في هذا الانطلاق والمسار المميز؟ ولكن البداية مع سمحة، ولكن شعار الجربوعي الله يا سلام بدأ بالضغط على المركز الأول بن مهيرة في هذا الانطلاق والمسار المميز. ولكن سمحة مع البداية، سمحة مع المركز الأول سعيد بن محمد بن حمد بن سالمين المري. ولكن بن مهيرة يغير من ميمنة الميدان، يقدم لنا بلبلة، وأيضا شعار البخيت قادم مع الدوحة والمركز الرابع. وتابع اسم جديد وصل في هذا المسار، وصول من الشحانية علي بن عبد الله بن حمد بن عريج يصل في هذا الانطلاق. ولكن البداية بلبلة مع المركز الأول بن مهيرة مع الصدارة. أجواء الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير يا مضمرين ويا متابعين. ولكن البداية معركة طاحنة ما بين سمحة تستعيد حقوقها المنهوبة هناك من الجانب الآخر في هذا الانطلاق بشعار بن سالمين وعصاها في الابطان بدون أوامر ولا شبه أوامر. بينما بلبلة تضغط على الصدارة من خلال هذا التواجد مع بن مهيرة ولا بن سالمين. الأمتار الأخيرة، الأمتار المجنونة، 400 متر الخطيرة. بن مهيرة بن سالمين، بن مهيرة وبن سالمين مع الأمتار المجنونة. معركة ثنائية مع البداية بلبلة سمحة، ولكن سمحة من الجانب الآخر. سمحة مع بن سالمين ما منا سلام أبدا. يقدم لنا سمحة في هذا المسار المميز. سلام سمحة، سلام بن سالمين، سلام. التهاني لجار الله بن حمد بن سالمين داعم هذا الشعار، والتهاني لعبيد بن حمد بن سالمين. ومشكور يا ابو سلطان علي بن عبد الله المالكي من يقود هذا الاسم. سلام يا سالمين، سلام على هذا الفوز ومشكور. والتهاني لك يا ابو حمد على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصلت مع المركز الثاني مشاهدينا الكرام بلبل سعيد بن علي بن سعيد بن محمد الجربوعي. المركز الثالث كان الوصول من الشيذمان علي بن عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي. المركز الرابع الشحانية علي بن عبد الله بن حمد بن عريق المري. المركز الخامس وصلت الدوحة سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا هذا الشوط، ولكن حضرت سمحة بحضور الكبار وأهدت بن سالمين هذا الفوز وهذا الانتصار. تهانين والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار، وفوز سمحة بناموس هذا الشوط واختطافها لسيارة النيسان بترول ستيشن. تهانين والناموس هي أيضا لحظة فرح والفوز بالانتصار وفوز سمحة بناموس هذا الشوط. 9 دقائق بدون ثواني، 24 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لسعيد بن محمد بن حمد بن سالمين المري، والتهاني لجار الله بن حمد وعبيد بن حمد وجميع الإخوان، والتهاني لعلي بن عبد الله المالكي من قاد لنا سمحة في هذا المسار. تهانينا والناموس. بينما المركز الثاني وصل شعار بن مهيرة بلبلة اللي ما قصرت في هذا الشوط. 9 دقائق ثانيتين، 40 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لسعيد بن علي بن سعيد بن محمد الجربوعي المري. بينما المركز الثالث وصلت مع المركز الثالث مشاهدينا الكرام شعارك الزعبي اللي قدم لنا الشيذمان في هذا المسار. 9 دقائق 8 ثواني 31 جزء من الثانية. تهاني والناموس العلي بن عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أينما كنتم، نجدد لكم الترحيب والتحية مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمميزة، شوط يليه الآخر من انطلاقات الخير والبركة، مع انطلاقة شوطنا 16 وشوط الختام، ختام هذه الأمسية
المميزة الخاصة بسن الإجداع وانطلاقات سن الإبداع والإمتاع بالفعل. انطلاقة شوط الختام في هذه اللحظات فئة الإبكار. المسافة هي 6 كيلومترات والجائزة عبارة عن سيارة للفائز. بالمركز الأول عبارة عن نيسان بترول ستيشن اكس اي للفائز بالمركز الأول. نسير وإياكم ونتابع الصدارة. نتابع في هذه اللحظات المركز الأول عنود الصيد على المركز الأول. أتابع العنود في هذه اللحظات. هادي بن محمد بن فيصل المسافر الهاجري يقدم لنا العنود على المركز الأول. انتقل للمركز الثاني لكي يتابع المركز الثاني جود وانطلاقة خالد بن راشد بن عبد الله بن فهيدان المري يقدم لنا جود مع المركز الثاني. المركز الثالث أتابع اللي وصلت مع المركز الثالث. يا مرحبا بهالطلة. وصلت طلة في هذه اللحظات. محمد بن سالم بن سعيد بن سالم الهاشمي يقدم لنا طلة مع المركز الثالث. المركز الرابع أتابع وحدها على المركز الرابع وانطلاقة وحدها في هذه اللحظات بشعار الرفادة من يقدم لنا الأسماء النادرة مع هذا الانطلاق. المركز الرابع وحدها بالفعل وانطلاقة سعد بن سعيد بن سعد الرفادة يقدم لنا وحدها مع المركز الرابع. المركز الخامس أرحب بهذا الغدوم. تصل غزوين مع المركز الخامس. فاران بن عتيق بن محمد آل بريد المري مع انطلاقة المركز الخامس. هكذا هي النتيجة والنداء الأول للمراكز الخمس المتميزة والمتقدمة مع انطلاق ومسار هذا الشوط. كما نذكر السادة المتابعين بأن التتويج مع انطلاقة أشواط الرموز للفائزين بعد هذا الشوط بإذن الله تعالى. لكن بنعود للصدارة، بنعود للبداية لكي يتابع العنود على المركز الأول. العنود على الصدارة مع انطلاقة بو محمد هادي بن محمد بن فيصل المسافر الهاجري يقدم لنا العنود على الصدارة على المركز الأول. المركز الثاني جود وانطلاقة خالد بن راشد بن عبد الله بن فهيدان المري يقدم لنا جود على المركز الثاني. المركز الثالث أتابع وحدها مع المركز الثالث وانطلاقة سعد بن سعيد بن سعد الرفادة المري مع المركز الثالث. المركز الرابع أتابع طله مع المركز الرابع. محمد بن سالم بن سعيد الهاشمي يقدم لنا طله مع المركز الرابع. المركز الخامس أتابع الاسم الغادم. تصل الغشامية في هذه اللحظات بشعار غني عن التعريف. تصل بشعار هجن التحدي على المركز الخامس والنداء الثاني للمراكز الخمس المتقدمة مع انتصاف المسافة. السيارة وين يا اخواني؟ أتابع العنود على الصدارة على المركز الأول في هذه اللحظات. عنود الصيد صابتني وانا من قبلها منصاب على الصدارة على المركز الأول. بو محمد هادي يقدم لنا العنود. ركز يا السمي مع هذا الانطلاق. هادي بن محمد بن فيصل المسافر الهاجري يقدم لنا العنود على الصدارة. من تغرد وحيدة خارج السرب في هذه اللحظات على الصدارة على البداية على الكادر الأولاني. المركز الثاني أتابع طلة مع المركز الثاني. محمد بن سالم بن سعيد بن سالم الهاشمي يقدم لنا طلة مع المركز الثاني. المركز الثالث شعار هجن التحدي في هذه اللحظات يقدم لنا الغشامية مع المركز الثالث. المركز الرابع جود وانطلاقة خالد بن راشد بن عبد الله بن فهيدان المري يقدم لنا جود مع المركز الرابع. المركز الخامس أتابع اللي وصلت واللي حضرت. يصل بوبريك يقدم لنا مصيحة. محمد بن بريك بن محمد بن بريك المري مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع. لكن العودة وين يا اخواني؟ العنود
العنود على الصدارة على المركز الأول في هذه اللحظات. المسافرة على الصدارة على المركز الأول مع النيسان الستيشن. حتى هذه اللحظات يقدم لنا العنود هادي بن محمد بن فيصل المسافر الهاجري، لكن ركز يا أبو محمد ركز، والتركيز مطلوب. أتابع الشعارات القادمة في هذه اللحظات، وأتابع أهل الطلايب، أتابع الغشامية على المركز الثاني بشعار هجن التحدي على المركز الثاني. المركز الثالث أتابع الأسماء القادمة. وصلت طلة مع المركز الثالث محمد بن سالم بن سعيد بن سالم الهاشمي، وأتابع أيضا غزوين مع المركز الرابع، وانطلاقة فرا بن عتيق بن محمد آل بريد، وأتابع مصيحة وانطلاقة شعار محمد بن بريك بن محمد بن بريك مع المركز الخامس، وأتابع شعار المغامر من يقدم لنا شعاره، وأتابع دلال محمد بن حمد بن راشد بن محمد العذب. لكن بنعود للصدارة، بنعود للعنود على الصدارة على المركز الأول حتى هذه اللحظات مع انطلاقة الكيلومتر الأخير. ما تبقى على الفوز على النيسان على الستيشن يا أبو محمد. هادي بن محمد بن فيصل المسافر الهاجري يقدم لنا العنود في هذه اللحظات. أتابع المركز الثاني يصل بالعرج يقدم لنا مهرة في هذه اللحظات على المركز الثاني، وانطلاقة الغضيض محمد بن بريك بن محمد بن علي الغضيض مع المركز الثاني. المركز الثالث أتابع شعار العذبة يقدم لنا دلال، وأتابع العمومة وانطلاقة بن كخان. لكن العنود وصلوا الجماعة، وصلوا العمومة غيرت الأمور بشعار بن كخان في هذه اللحظات. يقدم لنا العمومة على الصدارة على المركز الأول صالح بن محمد بن كخان. النوبة الغشامية عادت مع التحدي بشعار هجن التحدي. الله حاير طاير ما بين الأبطال، لكن بن كخان مع النيسان مع البترول. سلام تحية واحترام لمالك العمومة على هذا الأداء المميز صالح بن محمد بن كخان النابت. المركز الثاني وصلت الغشامية، قدمت أداء مميز للأمانة بشعار هجن التحدي مع المركز الثاني. المركز الثالث دلال لمحمد بن حمد بن راشد بن محمد العذبة مع المركز الثالث. المركز الرابع من وصلت دلال بالفعل كما أسلفت. المركز الخامس أو المركز الرابع وصلت في هذه اللحظات مهرة لمحمد بن بريك بن محمد بن علي الغضيض. والمركز الخامس من وصلت مصيحة لمحمد بن بريك بن محمد بن بريك المري. التوقيت الزمني توقيت العمومة من كانت مع الأمتار الأخيرة في هذه اللحظات بشعار صالح بن محمد بن كخان النابت 9 دقائق 6 ثواني و76 جزء من الثاني تهانينا والناموس يا بن كخان. المركز الثاني وصلت الغشامية، قدمت أداء مميز بشعار هجن التحدي، توقيت زمني وغدره 9 دقائق 7 ثواني 6 أجزاء من الثاني تهانينا والناموس لشعار هجن التحدي. المركز الثالث من وصلت دلال لمحمد بن حمد بن راشد بن محمد العذبة، توقيت زمني وغدره 9 دقائق 7 ثواني 66 جزء من الثاني. هكذا كان الختام، والكلمة مع الزميل بسام بن جابر الشمري.
مشاهدينا مستمعينا الافاضل، لحظات تتويج الاخوه الفائزين برموز هذا المساء، وايضا تتويج الفائز في شوط الجذاع العمانيات في مهرجان المؤسس بعد نتائج الفحص. الان يتوج سعاده عبد الله بن محمد الشيخ الكواري الفائزين بهذه الامسيه، والفائز بشوط الجذاع القعدان العمانيات في مهرجان المؤسس بعد نتائج الفحص بالخنجر الفضي للجذاع القعدان العمانيات. لحظات تتويج الفائزين بأشواط الرموز. تهانينا وألف مبروك لسعيد بن محسن بن بعيران المري على فوز هملول في شوط الجذاع العمانيات والخنجر الفضي بعد نتائج الفحص في مهرجان المؤسس. نهنيهم على هذا الإنجاز عامر بن عبيد بن بعيران وبخيت بن محسن بن بعيران، وصورة تذكارية مع الخنجر الفضي الذي انتزعه هملول في مهرجان المؤسس. نهنيهم على هذا الفوز والانتصار. تهانينا والناموس لسعيد بن محسن بن بعيران على فوز هملول في الخنجر الفضي. تتويج الفائزين بأشواط الأمسية لهذه الليلة مشاهدينا الكرام، والشلفة الفضية للجذاع البكار المفتوح كان مع محمد بن راشد بن إبراهيم البحيح المري من حقق هذا الفوز مع عوايد التي انتزعت الشلفة الفضية للجذاع البكار ضمن الأشواط العامة بهذه الأمسية التراثية. ويتوج بالشلفة الفضية مالكي عوايد التي حققت هذا الانتصار وفازت بالشلفة بقيادة محمد بن راشد بن إبراهيم آل بحيح، وصورة تذكارية مع سعادة عبد الله بن محمد الشيخ الكواري الذي يتوج الفائزين بهذه الأمسية التراثية. ويتوج مالكي عوايد محمد بن راشد بن إبراهيم آل بحيح المري. نهنيهم على هذا الفوز والانتصار مع عوايد التي حققت هذا الانتصار. الشوط الثاني لهذا المساء وشوط الجذاع القعدان المفتوح والخنجر الفضي مع المنافسة المميزة، فجاء الشعار المهيب محمد بن ناصر الشنجل محققا هذا الانتصار مع نواف. نهني محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل على فوز نواف وتحقيقه للخنجر الفضي للجذاع القعدان المفتوح. ونهني علي بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل مالكي نواف، ونهني بخيت بن محمد بن ناصر الشنجل وعلي بن محمد بن ناصر الشنجل على هذا الفوز والانتصار. صورة جماعية مع الخنجر الفضي الذي انتزعه نواف وحقق هذا الانتصار بهذا المساء المميز. مالك الشعار محمد بن ناصر الشنجل مع نواف، والخنجر الفضي الذي حققه نواف، وأيضا غصن المالكي الذي يتابع نواف الذي حقق الخنجر الفضي للجذاع القعدان المفتوح. نهنيهم على هذا الانتصار المميز والجميل بفوز نواف وحصوله على الخنجر الفضي للجذاع القعدان المفتوح بهذه الأمسية التراثية ضمن فعاليات مهرجان الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة الثاني حفظه الله ورعاه بخامس أيام هذا المهرجان. شاهدنا المنافسة والتحدي مع شعارات العمالقة والكبار، والآن يتوجوا بحصيلتهم بهذا المهرجان المميز. الشوط الثالث مشاهدينا الكرام شوط الجذاع البكار العمانيات والشلفة الفضية كان مع سعادة محمد بن زايد الخيارين وأنجاله الكرام الذي حققوا هذا الإنجاز مع رسمية للمرة الثانية على التوالي بعد مهرجان المؤسس. تأتي رسمية وتحقق الشلفة الفضية للجذاع البكار العمانيات وحصولها على هذا الخنجر المميز. ها هو مبارك بن محمد بن زايد الخيارين وأيضا راشد بن مبارك الخيارين يتوجوا بالشلفة الفضية التي حصلت عليها رسمية في شوط الجذاع العمانيات. نهنيهم على هذا الانتصار، ونهني سعادة محمد بن زايد الخيارين الداعم الرسمي لهذا الشعار المميز، وأيضا صبيح الغيلاني الذي تابع رسميا محققة هذا الانتصار، مهدية السلامات إلى مبارك بن محمد
بن زايد الخيارين، نهنيهم على هذا الفوز المميز، تهانينا والف مبروك. الشوط الرابع مشاهدي الكرام شوط الجذاع القعدان العمانيات والخنجر الفضي، كان مع مشكور الذي حقق هذا الفوز والانتصار بشعار محمد بن سيف بن فهد بن سيف الخيارين، نهنيهم على هذا الفوز المميز وهذا الانتصار الجميل. وأيضا هادي بن سيف بن فهد بن سيف الخيارين وعلي بن راشد الخاطر ومضمر مشكور أسعد الوهيبي يتوجوا بهذا الانتصار المميز، والخنجر الفضي الذي حققه مشكور في شوط الجذاع القعدان العمانيات سعادة عبد الله بن محمد الشيخ الكواري يتوج الفائزين بهذا المساء، ويتوج مالكي مشكور الذي حقق الخنجر الفضي، وصورة تذكارية مع أنجال هادي بن سيف الخيارين وأيضا أسعد الوهيبي متابع ومضمر مشكور الذي فاز بالخنجر الفضي للجذاع القعدان العمانيات، نهنيهم على هذا الانتصار المميز في هذا المساء. الشوط الخامس مشاهدينا الكرام مستمعين الأفاضل، وكان المشاغب حاضرا كعادته بأشواط الرموز طامعا لكي ينتزع أكثر في هذا المهرجان المميز. وشوط الشلفة الفضية للجذاع الابكار الانتاج فازت به حور للمشاغب محمد بن خالد العطية، يتوجوا بهذا الانتصار المميز أيضا خالد بن محمد بن خالد العطية وأيضا عمر بن خالد العطية، وصورة تذكارية مع الشلفة الفضية التي انتزعتها حور محققة هذا الانتصار المميز، وسلالة الفائز الذي عرفناها وحققت الكثير من الإنجازات جاءت مع حور عبد العزيز بن محمد بن خالد العطية، أيضا أحد أنجال محمد بن خالد العطية يتوج ويرفع الشلفة عاليا بفوز حور التي حققت هذا الانتصار المميز، نهنيهم على هذا الفوز المميز. وأيضا عمر بن عبد العزيز بن خالد العطية أيضا حقق هذا الفوز مع حور التي انتزعت هذا الناموس، ونهنيهم على هذا الانتاج المميز. شوط الختام ختام الرموز في هذا المساء والشوط السادس للقعدان الجذاع الانتاج، ونهني خليفة بن عبد الله بن علي العطية بفوز الفائز وتحقيقه للخنجر الفضي للجذاع القعدان الانتاج، وهو منصور بن عبد الله العطية مالكي ومضمر الفائز الذي حقق هذا الانتصار، وأنجالهم الكرام يتوجوا ويرفع الخنجر الفضية عاليا منتصرين في شوط الجذاع القعدان الانتاج، نهنيهم نهني خليفة بن عبد الله العطية ومنصور بن عبد الله العطية الذي فازوا وحققوا هذا الانتصار، والخنجر الفضي مع الفايز والذي حقق هذا الانتصار المميز. أيضا سلالة الفايز المملوك لإنتاج أم الزبار الذي حقق هذا الانتصار المميز والجميل. هكذا مشاهدينا الكرام توج سعادة عبد الله بن محمد الشيخ الكواري الفائزين ب5 أيام المهرجان السنوي لسباقات الهجن العربية الأصيلة على سيف صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة الثاني حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. هكذا مشاهدينا الكرام انتهت حكاية 5 أيام هذا المهرجان، وأيضا لائحة الشرف